يا ربي يا ربي يسر يا ربي. السلام عليكم. الو الو الو. طلعوا شي نداء اخر. طلع اللي كتب لي بالي يكتب انا غادي نطلعو، غيدير النداء ديالو الله يسهل عليه. اللي طلع وتفلى ولا ما دارش النداء راه كاين ال bloc. انا نقولها لكم نيشان، انا واخا ما يبقى معايا غير جوج، انا تنشوف الناس اللي معقولين. طلع اللي بالي يكتب انا راه غنطلعو. الو كاميرا. انا راح نفتحها دابا. يلا فتحيها. السلام عليكم. ماماك حداك؟ لا. شكون اللي كديري الفلتر؟ انا اللي قلت لي صاحبتي قالت لي ديري الفلتر، ما ندير لا فلتر لا والو، انا طالعه بطبيعتي. ولا طلع عليك ولا طلع عليا. ها هي. السلام عليكم السي فقيه، كي داير؟ عليك هانيه. شحال عمركم انتم؟ انا عمري 22. وانا عمري 20. وريني la carte nationale. وحنا ما عايشينش في المغرب باش نوريها لك. فين عايشه؟ ايطاليا. Abiti in Italia? اه. Dove? اه. Dove? Uno quattro cinque. حصلتي؟ وانت اللي حصلتك. دابا مالك قلت لك dove ما عرفتيش شنو هي dove. صحابك dove. السي فقيه شوف حنا بغينا نتزوجوا. لا انت في طاليان، فين وريني طاليان من الشرجم نشوفها. قولي نفس السعودية. غنضحك معاك السي فقيه، في السعودية حنا بغينا نتزوجوا بشي ولد الناس. بغينا نتزوجوا السي فقيه، بغينا نتزوجوا. وريني الطاليان نشوفها من الشرجم. وحنا في السعودية انت من طاليان. وريني السعودية نشوفها من الشرجم. وريني السعودية. انا نوريك السعودية تشوفها من الشرجم. انا وريني السعودية نشوفها من الشرجم. انا نوريك السعودية باش انا نخرج نوريك السعودية. انا وريني السعودية. نوريك ال passeport ديالي؟ لا وريني السعودية من الشرجم. وتسنى انا غنوريك. لا وريني السعودية من الشرجم. انا غنخرج نهبط برا وغنوريك السعودية. وريني السعودية من الشرجم بلا ما تهبطيها من الشرجم. لا غنهبط عرفتي علاش؟ نوريك الشرجم ديالنا كيفاش داير. ما كيفاش بلا بلا. الكاميرا. شوف انا نوريك الشرجم ديالنا كي داير حيت ما كيبينش. تسنى شوف الشرجم ديالنا ما كيبينش. انا هبط لتحت ونوريك. السي فقيه شوف انت عمل القراعي كاع ما كاين هادشي في المغرب كاع. وريني السعودية انا ما كاين. نوريك ويلي. خليني نشوف السعودية. وانا نهبط قدام الباب ونوريك. عطوني عبايتي وبلاتي انا غنهبط وغنوريك. علاش قلتي لي فلوس طاليان؟ علاش قلتي لي طاليان؟ وما انا قلت لك شي طاليان. سمح لي. كتفرك شوفي كتفرك. انا نوريك السعودية. السعودية. شوفي كتفرك. شوفي كتفرك. امان واش هاد القلاوي؟ وتسناي. السعودية قلت لك. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي انا. مع الاسف والله الا مع الاسف. وكيجي واحد كيقول لك كطيح بالمراة، كتنقص من قيمة المراة. المراة فيها امي، المراة فيها جداتي، المراة فيها عمتي، المراة فيها خالتي. الرسول عليه الصلاة والسلام قال حبب الي من دنياكم ثلاث، الطيب والنساء، وجعلت قرة عيني في الصلاة. فان يقال علي شيء يعني تجاه المرأة أنني لا أقدر المرأة فهذا من الكذب وهذا من البهتان. ولكن المرأة خصها تقدر نفسها، لأن كل مرأة مسؤولة على راسها. المرأة لا تمثل النساء، كل مرأة كتمثل راسها، كل مرأة في هذه الحياة كتمثل راسها، وكل بلاكتو معلقة على ظهرها، كل معلقة بلاكتها على ظهرها. فباش ما نبقاوش وحدة خايبة نسبوها للناس كاملين. واش فهمتي؟ خص هاد البنات في هذا الوقت كلها تحترم راسها في هذا الوقت. اللي بغات تطلع تكتب لي انا نطلعها، اللي بغات تطلع تكتب لي انا نطلعها، لا الاخوات ولا الاخوان اللي بغا يديروا النداء ديالهم. يلا نشوفوا التعليقات. اللي بغا يدير النداء ديالو بسم الله، نشوفوا التعليقات. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. نشوفوا التعليقات، نشوفوا التعليقات، نشوفوا التعليقات، نشوفوا اللي كتب انا غادي نطلعو. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. طلع. اللي صيفط ليه، الا ما طلعش راه نطلع واحد اخر. شوفوا الاخوات اللي مصيفطين، طلع طلع. طلع. السلام عليكم. سلام. سلام. السلام عليكم. سلام، كي داير؟ بخير؟ طيب يا اختي. الله يحفظك. سبعين اختي، الله يرحم والديك. الله يكبر بك خويا، بيت كيتعاون معايا، مشلولة. دير اختي الكاميرا دير. من هادشي اجي أميمة، ما كنعرفش أميمة، اجي حلي ليا الكاميرا، ما كنعرفش. هاي السلام عليكم. عليكم السلام. كي دايرة؟ لاباس الحمد لله. بخير؟ الحمد لله. هذا الحساب ماشي ديالك؟ لا، تاع اختي. كي ساكنين؟ ساكنين في مراكش. وشنو المشكل اختي؟ اخويا انا مشلولة، هادي 15 عام مشلولة، ما كنوضش. اييه. وكطلبوا ليا في الترويض، ندير الترويض، ما عنديش باش ندير الترويض. الله يشافيك ويعافيك، الله يشافيك، الله يعافيك. والترويض ما عندكش يعني مع من عايشه انت في الدار؟ مع من؟ عايشة أي مع الأم ديالي، با الله يرحمه. واختك؟ هاد اختي اللي مجوجة وقاعدة معاها. الله يسر لك الامور اختي، والله يشافيك والله يعافيك. وحيت انا لقيتيني دابا يلاه بديت البرنامج كنديروا المعاونه في الاخر، كنعاونوا في الاخر. واخا. دابا انا اللي بغيت اللي معايا دابا اللي يقدر يساعد بشي حاجة يساعد، وان شاء الله في الاخر ديال البرنامج نطلعك، لانه دابا يلاه كنبداو البرنامج، كنديروا برنامج ديال الزواج، فالمعاونات كنخليوها في الاخر، فهمتي؟ دابا اللي بغى اللي عنده شي حاجة يقدر يساعد بها يساعد بها، وفي الاخر نطلعوك ان شاء الله باذن الله. غتبقاي معايا في ال live، غتبقاي معايا في ال live. انا بديت ندير لك متابعه دابا، يلاه بديت البرنامج غير دابا. واش هذا هو ال compte؟ هذا ماشي ال compte ديالك هذا. لا، تاع اخت ديالي. وانت ما عندكش الحساب ديالك؟ ما تنعرفش نقرا، عندي ولكن ما كنعرفش نقرا. على اي خير ان شاء الله. المهم انا ان شاء الله قبل ما نسالي ال live غادي نطلعك، خليك في ال live ونطلعك. واخا، الله يسلمك. دابا باش ان شاء الله خليك معنا في البرنامج، في الاخر البرنامج نطلعك. ان شاء الله، الله يحفظك. يلا مرحبا بك. مرحبا. الاخوان انا عندي برنامج سميتو برنامج ديال الزواج. انا الحالات انا اللي نجيبهم وانا اللي كنطلعهم وانا اللي كنتعاون معاهم. الحالات كنديروها في الاخر، حتى نسالي البرنامج ديال الزواج عاد كنجيبوا الحالات، فهمتي؟ حتى كنسالي البرنامج ديال الزواج عاد كنديروا الحالات. بحال ديك خينا اللي كنطلع قال لك كنقلب على امي، وداروا عليها حاله وداروا عليها الروينه وكل شيء حاطه وكل شيء كيسب، وحيت هو اصلا هو بنادم باغي يسبك، حيت هو اصلا بنادم ما حاملكش وكيبغي يدير، كيبغي يركب على الموجه. انا داك السيد اللي هبطته انا هبطته، انا هبطته 30 عام هو كيقلب على امو، تنرجع عند الفقيه عاد ولا خايب، فهمتي؟ انا الخير اللي كندير اللي بغيت نديرو كنديرو انا بالرغبه ديالي، واللي بغى يقول انا خايب يقول خايب، بقى تقولها عندك ما عندكش نهار تقول انا زوين، انا راه خايب ما نسواش. وانا نهار ندير الخير كنبغي نديرو انا شي ولو ان يجتمعوا بجنهم وانسهم، والله ما بغيت نديرو ما نديرو، راه من واحد المعكس مني ما كنت، ولكن ملي كنبغي ندير الخير كنديرو انا قناعتي وبرغبتي، ما كيبزز عليا حتى شي واحد، حيت انا انسان خلق لي الله حر، وندير داكشي اللي كنرتاح فيه وداكشي اللي كنبغيه، وباغي ندير شي حاجة اللي كترضى مولانا، وما كيهمنيش بنادم يقول فيا زوينة ولا يقولها فيا خايبة، فهمتي؟ يعني باش نتفاهموا على جملة وتفصيله. انا ندير برنامج سميتو برنامج الزواج، برنامج اسمه برنامج الزواج. ملي غتمشي للموجز الرياضي كيبينوا فيه مبابي وكيبينوا فيه رونالدو وكيبينوا فيه الماتشات، ما غيجيبوش لك شوميشه كتشرمل الدجاج. ها خوتي بناتي خواتاتي كيفاش نشرملوا الدجاج؟ نتوما يلاه بينتو رونالدو ماركا نشرملوا الدجاج. كل البرنامج ديالو. انا ما عنديش برنامج، عندي برنامج سميتو برنامج الزواج. نور، شكرا اختي نور، الله يكبر بك. برنامج اسمه برنامج الزواج، اللي بغى يتزوج مرحبا، المعاونات كنخليوها حتى الاخر. تفهمنا؟ يلا اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي انا نطلعو. اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي انا نطلعو. النداء ديال الزواج راه يطلع عندي شي واحد يقول لي كنقلب على با ولا كنقلب على امي ولا كنقلب بغيت تعاوني، راه غنهبطو. باش نديرها لك في بالك هذه، انا ملي كنكون في البرنامج راه ما نطلع حتى واحد الا في برنامج الزواج. نسالي برنامج الزواج اجي نقلبوا لك على امك ونقلبوا لك على باك ونعاونوك ونتعاونوا معاك على راسنا وعينينا، هذا واجب، هذا واجب. كتلقى واحد النهار كله هو كيسب في الرب والدين والملة هو كيهضر. واحد ها البارح كان كيحرف القران، ها البارح كان يحرف القران، ها البارح حرف القران ويسب الذات الالهية ويسب الدين ويسب الملة ويسب الرب وتخسر الهضرة والكلام الفاحش. ودابا قال كيحل فمه كيهضر قال لك احكا ما حكا ما طلعتيش راسي قلب على باه، وطلعوا انت. مالك انت يا عليك حق الشهر ولا ها ولا محني ناقش؟ انا كنطلع الحالات ملي كنسالي البرنامج ديالي ديال الزواج، كنتعاون مع الناس، كنوقفوا مع الناس قدر الامكان، وحنا غير اسباب ديال الخير، نطلبوا الله تعالى يجعلنا اسباب ديال الخير. واللي بغى يقول لي انت يا حكا وانت ما تسواش وانت قبيح وانت ما مزيانش، بقى تقولها وكتبها في الثلج. اللي بغى يطلع يكتب لي انا نطلعو. اللي بغى يطلع يدير النداء ديال الزواج يكتب لي انا نطلعو. يلا بسم الله نشوفوا النداءات ديالكم. يلا نشوفوا النداءات. اللي بغى يكتب، اللي بغى يدير النداء ديال الزواج، طلع تقول لي شي حاجة من غير الزواج تهبط. انا علمتك من هنا. يلا نشوفوا النداءات ديالكم. طلع. يلا اللي كتب انا غنطلعو. شكرا الوجديه، الله يكبر بك اختي الوجديه، الله يحفظك، شكرا. يلا نشوفوا الناس اللي باغيين يطلعوا يديروا النداءات ديالهم، النداءات ديالهم. مرحبا، زيد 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 زيد. نشوفوا هاد انا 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 اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي انا نطلعو. طلع. طلع. ما عندكش اختي connexion؟ نطلعوا شي نداء اخر، نطلعوا شي نداء اخر. اللي بغى يدير النداء ديال الزواج يكتب لي انا، يكتب لي انا نطلعو. انا كنشوف التعليقات، كنشوفوا التعليقات. اللي بغى يدير النداء، شوف بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. شوفوا النداءات ديالكم هنايا. اللي بغى يطلع يدير النداء يكتب لي انا، اللي بغى يدير النداء ديال الزواج. يلا نشوفوا التعليقات ديالكم، النداءات ديال الزواج. طلع. السلام عليكم. السلام عليكم. الو السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. دير اختي الكاميرا دي. صيفطها لي. راه صيفطها لك اختي. صافي بقى هبطنا حشمت. المهم انا راه انا غادي نهبطك بواحد الجباد بلاتي دقيقة. صبري. والله الا حشمت الفقيه. Bloque bloque. انا تهلاي في راسك. سلمي على مالي الدار. والله ما نزكلك بالله الا بقيتي عندي هنا. تحشمي انتيا، تحشمي ما تخافي. نطلعوا نداء اخر. طلع. اللي بغى يدير النداء هو اللي يكتب انا، اللي مشى تطلع وما بانش وما تكلمش وما هضرش راك كتخلي، راك ضيعتي فرصة ديال الناس باغيين يطلعوا يديروا النداءات ديالهم. والله ما نزكلك ولا بقيتي هنا في الليل. السلام عليكم. السلام عليكم. واحد. السلام عليكم جوج. السلام عليكم ثلاثة. بسم الله. Bloque bloque. داركم. نمشيو نشوفوا نداء اخر. اللي بغى يدير النداء ديالو الزواج يكتب لي انا. بغيتي نشوفوا شوية ال guest هنايا. طلعي اختي. والله ما نزقلكم بالله، والله لا بقيتي عندي هنا ديما ندير بك مشاهدتك، ما عندي ما ندير بها. غتطلع تكون فيك الصلاح ويكون فيك المعقول مرحبا، ديني بحوايجي. تكون فيك قلت الترابي وقلت النية، ما عندي ما ندير بك. يلا نشوفوا هذا ال guest هذا تا هو شنو هو فيه. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. طلع اخويا. Connexion عندهم ديال Connexion zéro يا عباد الله، connexion عندهم zéro، و connexion عندهم zéro يا سيدي ربي. نمشيو ناخدو شي نداء. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. شوفوا هاد النداءات هنايا. طلع. اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي في التعليق، انا غنطلعك. طلع. اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي، انا غادي نطلعو من التعليق. يلا كتبوا لي التعليقات ديالكم، انا غنطلعكم من التعليقات. نشوفوا التعليقات. طلع. السلام عليكم. نشوفوا التعليقات تعليقات تعليقات تعليقات. زيد زيد زيد. طلع. اللي بغى يدير النداء ديالو الزواج يكتب لي، انا نطلعو. راه بزاف فيكم ما عندوش connexion، ال connexion ما عندكمش. شحال من واحد طلعتو دابا ما عندوش ال connexion. طلع. السلام عليكم. السلام عليكم. Connexion ما عندكمش. واش ال connexion اخوتي ما فهمتش، عندكم فازقه. Connexion عندكم فازقه، نشفوها. Connexion عندكم فازقه يا خويا، ما فهمتش انايا ال connexion عندكم. طلعوا نداء اخر النهار هذا، ما فهمتش انايا، حتى واحد ما عنده ال connexion ولا. طلعوا شي guest اخر. طلع. اللي بغى يطلع يدير النداء ديالو يكتب لي انا في التعليق، يكتب لي انا في التعليق نطلعو. اغلبية ديالكم ما عندكمش connexion، هذا هو المشكل. نحاولوا نشوفوا هذا ال guest هذا. يلا صيفطوا لي في ال guest، صيفطوا لي في ال guest. واش كيطلع لكم ال guest ولا ما طالع لكمش؟ ال guest طالع لكم ولا ما طالعش؟ ها هو ال guest طالع ولا ما طالعش؟ السلام عليكم. السلام عليكم. طالع لكم ال guest ياك؟ ال guest ما طالعش، فهمتش علاش ما طالعش. والله ما فهمتش علاش، ما فهمتش علاش ما طالعش هاد ال guest، ما فهمتش والله ما فهمتش. واش طالع ولا ما طالعش؟ ما طالعش، ما طالعش. كاين مشكل في ال guest هذا، كاين عندي مشكل فيه. طالع طالع، كاين اللي كيقول طالع وكاين اللي كيقول ما طالعش. انا شكون تيق، انا اللي كيقول طالع ولا اللي كيقول ما طالعش؟ ما فهمتش. على اي حال شوف، اللي بغى يطلع يكتب لي طلعني، اللي بغى يطلع يكتب لي طلعني، ولا يكتب انا نطلعو من التعليقات، من التعليقات يكتب لي انا نطلعو من التعليقات، غادي نطلعك. اللي بغى يطلع يدير نداء الزواج. يلا نشوفوا التعليقات. اشرف اشرف المليونير، احلى خويا اشرف، الله يكبر بك خويا، تحياتي خويا اشرف. السلام عليكم. السلام عليكم. واحد. عليكم السلام. اميره اختي. نعم. يلا اختي فكينا الله يحميك. هاني. سربي سربي. هاني. شحال عمرك انت؟ 20. حيدي داك الفلتر، حيدي. وفين هو؟ ديريها. لا. واش باغا تزوجي ولا باغا تفلي؟ صافي تاكدتي؟ باغا نتزوج. شحال في عمرك؟ 20. اسمك الله. حساب. نعم. إحسان. احسان شحال في عمرك؟ 20. 20 عام. فين ساكنة؟ كازا. كازا. اش كديري؟ كتقراي كتخدمي اش كديري؟ والو هاد الساعة. البطالة. مع البطالة. قولي لي يا اختي احسان، ياك ما عندك شي بليه كتكمي ولا كتشربي ولا كتشيشي ولا كدير شي مصيبة كحلة؟ قوليها. والو. ها؟ والو هاد الساعة. انت ضرك عليا زلافتك. انت باش تهضري خاصك، باش تجاوبني خاصك تخرج لي فوادي عاد باش كتجاوب. كتجاوب مرتاحة متكيه، انايا كنهضر بالجد وهي متكيه. شحال في عمرك؟ 20 عام. انت واش انا غنبقى نتسناك انا باش تجاوبيني؟ خصك 200,000 عام، خصك طراكس باش تزعزعي. انت هضري دغيا ولا سيري الله يسهل عليك. الله يكبر بكم. تبعوهم ليا هاد الناس اللي كيقصفونا في الشاشة، كلشي يدخل عندنا ندير لهم متابعه. الله يكبر بكم. يلا اللي بغى يدير نداء الزواج يكتب لي انا نطلعو. اللي بغى يدير نداء ديال الزواج يكتب لي انا نطلعو. نشوفوا هاد النداءات، نشوفوا هاد النداءات، نشوفوا هاد النداءات. بسم الله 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 بسم الله. تلعبي جولة؟ بجولة. ها؟ اوكي. على الصدام. انت من وين؟ غنحكم عليك. انت من وين؟ من وين انت؟ غنحكم عليك. ايه بس من وين انت؟ الحكم على ايش؟ حكم 2000. الحكم على بس انا اليوم ما عم بلعب. الحكم على 2000. حكم 2000 بس انا اليوم ما عم بلعب احكام لانه كثير مريضه. لا انا تك احكام جميلة، يعني احكام مستوى، احكام اللي تقدري ديريها واخا انت مريضه. ماشي. خلاص؟ اشنو عندك ياك لاباس؟ فيك سخانه ولا اش فيك؟ مريضه لانه والدتي مريضه سرطان، فانا بحملها، صار عندي disque بظهري، فانا بطلع على اللايفات تامن دواء، فبتشوفني نايمة لاني مريضه ما بقدر كثير جلس. الله يشافيك يا ربي، تشافيها يا ربي، تعافيها يا ربي، تشافيها يا ربي، تعافيها يا رب العالمين، يا ربي تشافيها يا ربي، تعافيها يا رب العالمين، يا ربي تشافيها يا ربي، يا ربي تنزل لها العفو يا رب العالمين. قولي امين. امين يا رب، امين يا رب. الله لا يوجع حدا يدوقه الوجع بس. قولي امين. ولكن علاش قلتي لي انا مسيحية؟ انا مسيحية، ايه انا مسيحية. مسيحية كتقول ايه؟ بقول امين، ايه نحن بنقول امين على كل شيء، الله يشفي الجميع ولا يضر حدا، امين يا رب. ليش وما بنعرف الرب نحن؟ تعرفوا الرب؟ هي اكيد بنعرف الرب. انا عندي شرط واحد، اذا ربحتك راح ندخلك الاسلام. حبيبي انا ما بت... انا بالتيك توك ما بفوت بالدين، انا بحترم كل الاشخاص، بس انا ما انا احترم كل الاشخاص، ولكن انا هذا شرطي، انا لا ربحتك ان شاء الله ان ندخلك الاسلام. يا حبيبي نفرحوا بيك، نفرحوا بيك. لا يا ميشو، اللي بده يدخل الاسلام حلوة وكعكه والشاي، انا بحترم دينك واللبن وماء زمزم، نكبروا بيك. ما بحكي بالدين، نفرحوا بيك. خلاص؟ لا فرحوا فيي، كل واحد على دينه الله يعينه. انا ما بحكي بالدين بال live، انا ما بحكي بالدين بال live، اذا بتريدوا هذا الموضوع ما بحكي فيه، ما بوجع راسي فيه. انا ديني لحالي، ويمكن احترم دينك، ويمكن انت بعد فترة تحترم ديني. انا احترم، انا احترام متبادل. انا فقط يعني احببت يعني تكوني معنا، نكبروا بيك ونفرحوا بيك ونديروا نعطوك التمر والحليب. انا بتشرف، شرف لينا. انا احترم جميع الديانات، احترم ديانتك واحترم المسيحيين واحترم الناس كلهم، ولكن انا بغيتك نكبروا بك عندنا، نرحبوا بك عندنا. صافي؟ يا رب. خلاص؟ نعم. انت قابله؟ لا ما بحكي، ما قلت لك ما بفوت بهذا الموضوع. بتمنى تتفهم هذا الموضوع، بتمنى تتفهم. خلينا اصدقاء، بحترمك بتحترمني، بنحترم بعضنا، كل انسان على دينه الله يعينه، فهيدي بتكفي. مزبوط ولا من لا؟ اي دولة انت؟ من اي دولة؟ انا لبنانية. تحية للشعب اللبناني، ما شاء الله، نور على نور. جيت على لبنان شي مرة؟ جيت على لبنان لا شي مرة؟ امنيتي نجي لبنان. اهلا وسهلا فيك، بلدك الثاني. والله بلد الفنانين وبلد المنشدين وبلد المبتهلين وبلد العلماء، ما شاء الله، بلد طيب. أنا أحب الناس لبنان، لبنانيين ما شاء الله عليهم، حتى أكلكم اللبناني ما شاء الله بنين. ايه اكل لبناني طيب كثير. ايش من أكلة عندكم في لبنان مشهورة؟ في عندك ورق عريش، تبولة. ايش عندكم الأكل؟ تبولة، الإخوة ورق عريش. الإخوة الله يرضي، الله يرضي عليكم، راه غيربحونا. شي واحد يحط القفاز راه غيربحونا. اش هاد المصيبة الكحله، ردوا البال الاخوان راه غيربحونا، بقاو راه غيجعفلونا، غيجعفلونا. سيدي ربي يا مولانا الكريم. شكرا لكم، شكرا شكرا. مشينا فيها، مشينا فيها، مشينا. انت من وين، من اي بلد؟ انا من المغرب. مرحبا بك في المغرب، بلدك الثاني. ليك انا احب اروح على المغرب صراحة، صار في wow thank you يوبي، انا يوبي thank you thank you، الله يرزقك. شكرا يا شباب لكم. انا حابة اروح على المغرب صراحة، بس انه هلا وضعي ما بيسمح لي لانه ولادتي كثير مريضه، فاكيد ما بقدر اتركها. انا بنت تشتغل عندها مصلحة بايدها، انا بطلع، انا شغلت تاتو، انا بشتغل بالتجميل بلبنان، انا بشتغل بالتاتو. كتشتغلي بالتجميل؟ نعم نعم. فانا لبنانية وسكان بيروت، بس هلا حاليا بسوريا لانه والدتي مريضه، فالعلاج بسوريا ارخص من لبنان. الوالدة ديالك ماماك؟ الدواء ماما، ايه ماما. ماماك مريضه؟ نعم، الله يشافيها، الله يشفيها يا رب العالمين. مريضه سرطان، شايلين لها مصارينا، فوضعها شوي صعب، فما بقدر اتركها اشتغل، فبقعد حدها، فعم بفتح لايفات. محبة العالم بتكفي، محبة العالم اللي بتضل عندي بال live فضل كتير كبير لإلهم. أنا ما تخيلت ناس هالقد بتحبني، حتى من المغرب، صدقني عندي ناس بفوتوا بيدعموني من المغرب ما بعرفهم وبفلوا، والله العظيم. مرحبا بك، والله يعني انا شرف. قد ايه في عندك محبة العالم. مرحبا بك اختي، ولا جيتي المغرب نتلقاو لك بالحليب والتمر، ونعمروا لك التمر باللوز والقرقاع، ومرحبا بك، ونديروا لك الطاجين، ونديروا لك كسكسو بسبع خضاري، ونديروا لك الرفيسه العمياء على الراس والعين. مرحبا بك. شكرا يا روحي، شكرا، هذا من ذوقك. انت ما قلتيش الاكلات اللي عندكم في لبنان، ايش من اكلات عندكم؟ في عندنا ورق عريش، ورق عريش، فتوش، ورق عريش، تبولة، فتوش، تبولة، اشنو اخر؟ كبه طرابلسيه، كبه طرابلسيه، كبه، اكلات مشهورة. الفوارغ، هول الفوارغ بيعملون اهل الضياع، الفوارغ هول الاشياء الدسمة اهالي الجبل كلها بيعملوها. في عندك ملوخية. بماذا تتكون هذه الكبه؟ كبه لحمه وبرغل بتمدها بالصينيه، او في منهم بيعملوهم راس، بيحشوها لحمه وصنوبر وبتقليها او بتشويها. يعني تجي لذيذة. يعني تكون لذيذة، يعني لذيذ، طعمها لذيذ. كثير طيبة، ايه كثير طيبة. ان شاء الله بكره بس اطلع على لبنان، وانت اذا جيت على لبنان مني ومن والدتي احلى عزيمة لإلك على كبه. الله الله يحفظك، والله تنجي، والله تنجي لبنان بالله. والله اهلا وسهلا فيك. لبنان الان خلاص الحرب. لا هلا الوضع شوي ما كثير منيح، ان شاء الله بده شوية وقت تيصير. هلا صار في عندنا رئيس وصار في حكومة، يعني لازم شوي يتحرك الوضع. الرئيس رئيسكم الشرع؟ لا، رئيس الجمهورية. هلا صار عندنا رئيس الجمهورية. نعم نعم نعم. عندنا الان الامور تهدأت نوعا ما، يعني الاوضاع تهدأت نوعا ما. هلا بلش يتحسن الوضع، هلا بلش يتحسن الوضع. نعم، نسأل الله تعالى أن يجعل أن يكتب لكم الأمن والأمان والاستقرار في لبنان وفي سائر البلدان الإنسانية يا رب. يا رب يا رب يا رب. نحن نتمنى للإنسانية السلم والسلام في كل مكان. لا نتمنى الحرب على اي انسان مهما كان نوعه. مزبوط. انت عندك داعمين على الصدام، يعني ما بالي داعمين، وين داعمينك؟ اخ كتر خيرهم، الله يرزقهم، لو زدتوا وردة الله يرزقهم. انت كذلك مرحبا بك في المغرب، ضروري تجي عندنا المغرب. اكيد بتشرف فيكم والله. والله لا مرحبا بك. انت والام ديالك ان شاء الله، بالشفاء الام ديالك، وتجيبي تجي وياها، نجيو نناقشوا لك، نديروا لك النقش الحنه. يا عمري والله كفو منك، والله كفو منك، بتشرف فيك باهل. حنا الضيوف عندنا، حنا العيالات كنقشوا ليهم، نقشوا ليهم وكنتماروا الحليب والطواجن، والمهم الخير موجود الحمد لله. ايه الحمد لله، الله يزيدكم يا رب. الحمد لله، مرحبا بك، والله الا شرف تتشرفي وعلى راسنا وعينينا، مرحبا بك. حبيبي والله كفو منك. الله يبارك فيك، وتشرفت بك وبمعرفتك، وانا عملت لك متابعه ان شاء الله. مرحبا بك في كل وقت. نصعد جوله، مرحبا على الراس والعين. شكرا لك ولذوقك، شكرا لك ولذوقك. تحياتي لك، تحياتي لك، شكرا لك. bye bye. وانسان فهمتي شويه. نحن المغاربه معروفين بالكرم، معروفين بالجود، يعني احنا كرماء، حنا الضيوف تيجيو تنكرموهم. واش كاين ولا ما كايناش؟ واش كاين ولا ما كايناش؟ حنا كرماء ولا ماشي كرماء؟ احنا تنكرموا الناس وتنكرموهم بجوج، نكرموهم ونكرموهم بجوج، حتى الا بغاو يكرموهم نكرموهم. اللي بغى يدير النداء ديال الزواج يكتب لي انا، اللي بغى يدير النداء ديال الزواج يكتب لي انا بغيت نتزوج، يكتب لي انا بغيت نتزوج، انا غنطلعكم. اللي بغى يدير النداء ديال الزواج يكتب لي انا، انا بغيت نتزوج، انا بغيت نتزوج. غتصيفطوا انا بغيت نتزوج. يلا نشوفوا التعليقات، نشوفوا التعليقات، نشوفوا التعليقات. انا بغيت نتزوج. اللي بغى يطلع يدير النداء يكتب لي انا، انا بغيت نتزوج. انا بغيت نتزوج. انا كنشوف التعليقات، كنشوف التعليقات، تعليقات، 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 تعليقات. طلع. السلام عليكم. اميره اختي. عافاك صيفط ليا باش ن accepte. انا صيفط لك اختي. واخ. المهم راكي جالسه في الجباده. كاين حدا الميكرو؟ لا كاين حدا الجباد. عرفتي الجباد؟ الجباد. راه سير بينا بنتي الله يرضي عليك، لا بغيتي تفلاي ما عندناش الوقت ديال التفليه. سير. ما طلعش والله، ما كنتفلا والله ما طلعت قسما. اختي الكاميرا ديالك راني صيفطت لك الكاميرا. كنهضر مني. يا راه ديري accepter، راني صيفطت لك. صافي هاي صافي طلعت. السلام عليكم السي الفخري. عارفه مرتي. السلام. صافي لك 22 22 نوريك la carte. انا ما باليش عندك 22 عام. والله حتى 22 قسما بالله. باغا تزوجي؟ اه. اسمك الله. خص الفقي هاجر. هاجر تحولي ديك البلاصه ما عندكش، تحولي تحولي. بلاتي بلاتي نخرج برا بلاتي. تجي برا؟ لا غير زعما ما فيهاش ال réseau. دابا مزيان. عجبني السقف عندكم زوين السقف. هو شتيه؟ لا الاخر اللي دزتي عليه في ال couloir، ارجعي نشوف. هذا ما شاء الله. نشوف الصالون. ها هو الصالون. اللهم بارك. لا اللهم بارك، صوالين زوين تبارك الله ما شاء الله. اللهم بارك. الله يحفظك. الحظيه العرب تابع الله يجعل السلامه. الحظيه تبركيك قلت له تبركيك يطقنوا يطقنوا تبركيك. يا ربي السلامه يا ربي السلامه. اسمك الله. هاجر. هاجر شحال في عمرك؟ 22. هاجر 22 عام. في ساكنه هاجر؟ قنيطره. ساكنه في القنيطره. قنيطره ماشي قنيطره. قنيطره قنيطره القنيطره قنيطره، راه انا كتعجبني نقولها القنيطره حيت كتعجبني، كنموت عليها. حنا غير النساء ماشي. حيت كنمشي تما المهدية كناكل الحوت عزيز عليا تما كنقولها القنيطره. بصح تكسر. هاجر 22 عام ساكنة في القنيطره. في ساكنة في القنيطره شنو بلاصة تقريبا المهدية؟ لا، ساكنة في ديور المخزن. تحية الناس ديال الحوزيه، تحية الناس ديال الحوزيه، كنشوفكم ها، كنشوفكم ها، نتوما كتشوفوني حتى انا كنشوفكم، نتوما كتشوفوني. station زيز، station زيز الحوزيه، العقبة ديال ولاد وجيه، كتشوفوني، عارفكم كتشوفوني حتى انا كنشوفكم. هاجر 22 عام، اش كديري في قنيطره؟ ساكنة مع دارنا وكنقرا. اش كتقرا؟ اش كتقراي؟ نقرا اللغة. اللغة، اش من لغة كتقراي؟ اش من لغات فيهم؟ الالمانية. يلا قولي لي شي جملة بالالمانيه. Hallo, wie geht's dir? Ich spreche Deutsch. Ich wohne in Kenitra. Ich bin 31. زيد شي حاجة وقال ما فهمتيش. اللهم ان كان سحرا فابطله يا رب. علاش كتقراي الالمانية؟ فين باغا توصلي؟ باغا نمشي المانيا، ما باغاش نبقى هنايا ان شاء الله الا كتب. هو دابا انت هذا الراجل لقاو لك هذا الراجل، الا لقينا لك هذا الراجل ماشي هنا. ها؟ هو غنلقاوه لهي ماشي هنايا. انت بغيتي لهيه؟ ان شاء الله. اي بحقك. فين لهيه؟ واش بغيتي لهيه في المانيا ولا؟ المانيا اه. ايوا نشوفوا علاش ما نشوفوش. هي شحال بغيتي؟ قولي لي بعدا، شحال بغيتي يكون في عمره؟ يكون من 27 عام ل 33. من 27 عام ل 33. كاين شي واحد في المانيا، في المانيا، كاين هنايا في المانيا يكتب لي انا. الالمان. شكون اللي كان في الالمان؟ اللي كاين في الالمان وبغى يتزوج هاد السيدة يكتب لي انا. شكون اللي كاين في الالمان؟ الالمان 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 اللي كاين في المانيا يكتب لي انا. يلا نشوفوا الناس ديال المانيا، المانيا اللي في المانيا يكتب لي انا. اللي بغيت شوف اللي غنعرفوا في المانيا يكتب لي شي جملة بالالمانيه. انا اللي كتب لي جملة بالالمانيه هو اللي غنطلع. ولا بلادنا دابا غيمشيو يخدموا Google Traduction. راه بنادم راه هارب للفريق، ما عندهم ما يدار. اللي بغى يطلع يكتب لي جملة بالالمانيه. يلا نشوف الناس في المانيا. واحد قال لي Hallo ich liebe dich، ich liebe dich. قال لي كنبغيك بالالمانيه. غنشوف هاد ich liebe dich. اكتب لي ich liebe dich، ich liebe dich. السلام عليكم. السلام عليكم الناس ديال المانيا بخير؟ انا قلتها واعرة الفقيه. الله يكبر بك، كي داير بخير؟ انت راك في الالمان. دير لي كاميرا خويا الله يكبر بك. واخا اسمح لي غنشعل الضوء. الناس ديال المانيا راه منورين. اسمح لي غير دقيقة نشعل الضوء. واش كتشعلوا الضوء في المانيا؟ والله الا باز زعما عندك شي هضره واش غادي نقول لك؟ ولا المانيا كي قالوا لي المانيا كيبقى فيها الضوء كاع ما كيطفى. لا ما كيطفاش، غير سنا راني كنت في الفراش، راه غير من قلت لي في الالمان هذاك الشيء علاش صيفط لك. اما انا دير لي كاميرا، دير لي كاميرا الله يكبر بك. دقيقة استنى دقيقة. فين ساكن في المانيا؟ فين ساكن؟ شنو مدينة؟ اخن. الله اكبر على ناس اخن. مشيت عندهم، مشيت عندهم واحد الليلة. اش منك يا طواجن، واش منك يا شوا، واش منك يا حواله، واش منك يا بشاطل. زعما داكشي اللي ياك ريستو بالاس مشيت ولا؟ الناس ديال اخن اخن اخن. وبصح فين مشيت كليت؟ فين مشيت كليت؟ اللي بغى يدير نداء الزواج ديالو يكتب لي انا. بسم الله. اللي بغى يدير نداء الزواج يكتب لي انا نطلعو، واللي بغى يتفلى يمشي للقهاوي الشيشة والبيران والكباريات، تما راه ديال التفليانيت. يلا نشوفوا النداءات ديالكم. بسم الله بسم الله بسم الله. اللي كتب لي انا غادي نطلعو، اللي كتب لي انا غنطلعو. زيد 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 زيد. اللي بغى تطلع ولا اللي بغى يطلع يكتب لي انا، اللي بغى يطلع ولا اللي بغى تطلع تكتب لي انا. انا كنشوف التعليقات ديالكم. بنت العز، شكرا يا بنت العز، الله يكبر بكم. ضيفوا لي الداعمين الله يكبر بكم، ضيفوا لنا الداعمين الله يكبر بكم. بنت العز، بنت العز طلعي اختي. يلا اللي بغى يطلع يكتب لي انا غنطلعو، اللي بغى يطلع يكتب لي انا وغنطلعو. اللي بغى تطلع ولا اللي بغى يطلع يكتب لي انا في التعليقات. انا كنشوف التعليقات دابا، انا كنشوف التعليقات. شحال من واحد طلعتو ما عندوش ال connexion. هنا كنشوفوا التعليقات. الله يحفظك اخويا، شكون هذا صيفط لي هادشي؟ راه شكون؟ ازيماس، الله يكبر بك خويا ازيماس، شكرا. السلام عليكم. عليكم السلام. تمام اختي. أسمعك واه. جلسي اختي وشعلي الضوء وريحي، وانت يا ناعسه وطافي عليك الضوء، بغيتي ترقدينا معاكم. لا لا، داري راه ضرني، هذا وين دخلت من الدار. واخا جلسي اختي، راه حنا كاع مدردقين، حنا كاع دارينا دارنا. جلسي. الضوء كان نكسل. لا لا. السلام عليكم. عليكم السلام، سامحوني. كي دايرة؟ بخير؟ صعبة الحمد لله. لاباس عليك؟ والله الحمد لله. حيدي لي اختي داك الفلتر، الله يرحم والديك. فلتر؟ ديري داك ماني الفلتر. دايرة، ماني دايرة aucun filtre. الله يود، ديريها هاكاك صافي. واش بغيتي ديري النداء ديالك ولا؟ والله ما نكذبش عليك، انا طلعت. الزواج، كاين الزواج دابا. البرنامج ديال الزواج. اسمح لي اخ، انا متزوجة، شلون مطلق، متزوجة وانا حنطلق ان شاء الله، و en ce moment ما راني في عود الراجل، وراني ان شاء الله عندي شوية كيما نقولوا المشاكل في حياتي شغل، voilà، ومانيش باغي نكسر معاك شغل نخسر هذا مكان. كيفاش؟ ما فهمتكش، والله ما فهمتك. مانيش باغي نخسر الهضره، خسر في الهضره. شو والله ماني عارف نهضر كيف نهضر، وقسم اسمح لي. بغيتي ديري نداء الزواج؟ مرحبا. لا لا، مانيش حابة نتزوج. ايه والله يسهل لك اختي، الله يسهل لك، مرحبا بك. الله يسهل لك اختي، مرحبا، على راسنا وعينينا، على راسنا وعينينا اختي، مرحبا. اللي بغى يدير نداء ديال الزواج، اللي بغى يتزوج هو اللي يكتب لي انا. اللي عنده شي مشكل، اللي هربان، اللي غيتسطى، خليوها حتى الاخر. اللي بغانا نعاونوه خليوها حتى الاخر. دابا راه عندي برنامج ديال الزواج، راه كنتزوجوا دابا، راه ما كان هذا برنامج سميتو برنامج الزواج، كاين برنامج سميتو برنامج الطبخ، كاين برنامج سميتو برنامج الموجز الرياضي، كاين برنامج سميتو الطقس. كل برنامج واش كيدير. انا كنزوج، انا راه ماشي سمر الليل. اللي بغى يتزوج يكتب لي انا. اللي بغى يتزوج، اللي بغى يتزوج تكتب لي انا بغي نتزوج، انا باغي نتزوج، انا باغي نتزوج، كتبها لي في التعليق. انا غنشوف التعليقات، انا غنشوف التعليقات. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. زيد طلع. السلام عليكم. السلام عليكم. واحد، جوج، ثلاثة، bloque bloque. شوفوا الموالي، اللي بغى يدير النداء يكتب لي انا، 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 انا. طلعي، انا طلعتك. انا بغى طلع، طلع. يلا زيد. اللي بغى يدير النداء يكتب لي انا. اللي بغى يدير نداء الزواج يكتب انا. اللي بغى يتسلقط يمشي يتسلقط في الحفاري، يمشي يتسلقط في القهاوي الشيشة، يمشي يتسلقط في المصيبة الكحله. انا كنقول لكم انا ما عنديش تسلقط. بغيت تسلقط سيري القهوة الشيشة اختي. انا كنقول لك non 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 non، خليني نطلع راسي، نطلع لي شي مصيبة كحلة. اللي بغى يطلع يدير النداء ديالو يكتب لي انا. اللي بغى يدير نداء الزواج يكتب انا. طلع، طلع. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. ألو، إذا السلام عليكم. قال يوسف لأبيه يا السلام عليكم. وعليكم السلام. كاميرا اختي. سي الفقيه. كاميرا اختي. وغير بلاتي، غير صبر دقيقة اويلي. كاميرا واحد. صافي انا غادي ننزل. يلا نزلي بلاتي، قبل ما تنزلي بعدا نصيفطك في الجباده. لا جي ونزلي، راه ترى تدخل الحمام بحال خروجو. ال bloc هو الاول بعدا، bloc عاد نزلي. مزيان تبارك الله. على نزل اللي طلع يدير الكاميرا عاد يهضر. يلا نشوفوا النداءات الاخرى. بسم الله بسم الله بسم الله. اللي بغى يطلع يدير نداء الزواج يكتب لي انا نوريكم. اما يجي يوصل رمضان انت غنقادكم واحد واحد، غادي نقادكم واحد واحد، غادي نخليكم تمشيو في الطريق على هاد العصا. انا لا جبت هاد العصا غادي نقادكم واحد واحد، غنوريكم انا التفليات ديال والو. يلا اللي بغى يطلع يكتب لي انا. طلع اللي بان لي يكتب انا غنطلعو، اللي بان لي يكتب انا غنطلعو يدير النداء ديالو. واللي مشى بغى يتفلى ولا بغى يتسلقط راه غادي نسلقطو مزيان، غادي نتفاهم انا وياه. راه مشى اللي بغى، اللي لقيت فيه، اللي شميت فيه ريحه التسلقيط راه غنقادو. يلا اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي انا. اللي بغى يكتب يدير النداء ديالو يكتب لي انا. السلام عليكم. السلام عليكم سي الفقيه. الكاميرا واحد، الكاميرا جوج، الكاميرا ثلاثة. اجي ندير لك واحد ال bloc مخير، bloc بلاتي، bloc bloc. يلا هبطي الله يتبعك البلا. يلا اللي بغى يطلع يكتب لي انا، اللي بغى يطلع يكتب لي انا، اللي بغى يدير نداء الزواج يكتب لي انا. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، على بركة الله على بركة الله. نشوفوا هاد النداءات هادو. بسم الله بسم الله بسم الله. طلع اخويا. السلام عليكم الفقيه. كاميرا واحد الدقيقة الله يخليك نشعل الضوء. السلام عليكم. بخير خويا. الله يحفظك الفقيه. حط اخا التليفون باش نشوفك مزيان. هي الاولى. بخير لاباس عليك؟ الله يحفظك والله الا الحمد لله. بسماك الله. سميتي شرف. شرف بغا تزوج ولا بغا تفلى؟ والله الا باغي نتزوج الفقيه. الله يسهلك. شرف شحال في عمرك؟ 24 عام. 24 عام. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. اش من مدينة كتسكن اخويا؟ انا من اصول بني ملاليه ولكن دابا ساكن في الاسبان في سيفيا. اسبانيا سيفيا. عندك الوريقات؟ كاينين. اوراق ولا الجنسية؟ الجنسية طلعت صغير. passeport احمر؟ اييه. احمر مزيان؟ احمر بزاف كاع. واخا سيدي مزيان، الله يسخر الامور. قلتي لي انت من بني ملال الاصل؟ اييه. الله يبارك، تحية ناس ديال بني ملال. الله يحفظك. قول لي اخويا شرف، ياك ما كتكمي ولا كتشرب ولا كتضرب الطابة ولا؟ لا لا لا. ها؟ لا والو اخي. خايفات؟ لا والو. الخدمة la salle الناس. zéro بليا. zéro بليا. الحمد لله. كتصلي شوية ولا والو؟ واش نكذب عليك؟ الله يعفو صافي. قاطعه. الله يهدينا. امين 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 امين. هاد السيدة اللي بغيتي تتزوج بها اخويا، قبل ما ندوزو على السيدة، خدامه اخويا بعدا؟ كاين خدمة؟ انا الخدمة خدام في طباخ، كان خدام في الكوزينة. كوزينه. اش كطبخ؟ كنطيب القلوب. كلشي كنطيبو. واش كطبخ طبخ اسباني ولا؟ اسباني اسباني. مزيان. الدار كاينه بعدا، الامور كاينه؟ الدار ديالي كاينه في المغرب. لا تما كاري. هنا كاري. مزيان، الله يسر لك الامور. واخا هاد السيدة بغيت تزوج بها، شحال بغيتي يكون في عمرها ما بينه وبين؟ واش غنقول لك، تكون من 20 للفوق. عندك من 20 تكون حتى 25، حتى 25 شوية بزاف. من 20 ل 25 عام. ولا كانت مطلقه؟ لا. بغيتيها عازبه؟ اييه. انت عازب؟ اييه عازب. وقول لي المواصفات ديال هاد العازبه اللي بغيتيها، كيفاش بغيتيها؟ انت منين غنبدا كنستفق وغير تكون بنت الناس وصافي. بنت الناس، خلي بنت الناس، نهضروا على يعني الشكل. الشكل ديالها عادي. واش بغيتيها محجبة، ما بغيتيهاش محجبة، بغيتيها عادية، بغيتيها طويلة، بغيتيها قصيرة، بغيتيها؟ قلت الا كانت محجبة مزيان، ولكن ما كانتش محجبة الله داكشي الحرية ديالها، الحرية الشخصية، ما تقدرش تبزز على شي واحد دير ليه الحجاب، غير تكون بنت الناس وصافي، تكون معقولة وصافي. وهاد السيدة الا بغيتي تتزوج بها، واش الا كانت في المغرب ماشي مشكل؟ عادي ما كاينش مشكل، تكون غير بنت الناس. واخا السي ولد الناس، السي شرف عنده 24 سنة، ساكن في اسبانيا في سيفيا، الجنسية الاسبانية، ما عنده حتى شي بليه، خدام على راسو، عنده السكن ديالو، بغى غير شي بنت الناس من 20 عام ل 25 عام، تكون عازبه هي بحالو، عمرها ما تزوجت، تكون فيما كانت تكون غير بنت الناس ومعقوله. اللي في هذه المواصفات، عازبه ما عمرها ما تزوجت، بنت الناس، تكون فيما كان. انت فين كاسي؟ ها هو مشى، ها لا هو، يا لا هو. دابا هادو ما يهربوش لك الفريخ. يا لا دابا انت دابا هذا ما يهرب لكش الفريخ. دابا حنا يلاه تنهضروا تنتكلموا. دابا اش نديروا؟ دابا حنا اش نديروا؟ دابا هذا ما يهرب لكش الفريخ. السي شرف هق مشى، هق هق. السلام عليكم. عليكم السلام. كيف حالك يا شمس؟ الحمد لله نعم. انت من وين؟ مصر. مصر ام الدنيا. تسلم يا رب. والمغرب ابوها. تلعب؟ ايه لا لا نلعبوا. تلعبي احكام ولا؟ تلعبي احكام خفيفة بس. احكام سلخ جلد؟ لا احكام خفيفة. احكام خفيفة من اين؟ من الحكم على ايش؟ فلتر صوت كده. لا الحكم على ايش؟ العدد. العدد كم؟ score؟ ما شاء الله. لا هو طبيعي انت كده هتحكم. لا انا مش هلعب احكام اكيد، ما شاء الله ما فيش نسبه وتناسب يعني. الحكم على ايش؟ بتقولي حضرتك؟ ال score على ايش الحكم؟ العدد. ما هو انا هو كان عندنا على 2000، لكن دلوقتي انا هقول لك ايه، بس على 50,000. 50,000؟ ما شاء الله. ده تكبيس يا جماعة. تكبيس. انت متزوجة؟ لا. شحال كم عمرك؟ 29. 29. واش شو بتنتظري؟ نصيبي. نصيبك لازم تعملي له السبب. كله خير، كله خير. كله خير، الخير دائما الحمد لله كاين، ولكن لازم تبحثي على نصيبك، تعملي السبب، تسولي الناس، تسالي الناس، يعني انك تبقاي بحال هكا ما مش معقول. عندي اولادي عايزه اربيهم، مش عايزه. انا اتأرملت على اولادي الحمد لله. انت فيت مزوجه؟ ميت لك الراجل؟ مات لك الراجل الزوج؟ الحمد لله. الحمد لله انه مات. لا الحمد لله، الحمد لله على كل حال. على كل حال انه مات. قلت لي الحمد لله بحال فرحتي. الحمد لله على كل حال. على كل حال، نعم الحمد لله على كل حال. 64 ورده، عطاونا 64 ورده، ملي غنجيبوا هاد 64 ورده؟ انا ملي غنجيبوا حنا هاد 64 ورده؟ لا حول ولا قوة. ورد ورد يا جماعة. ملي غنجيبوا حنا هاد 64 ورده؟ لا اله الا الله. انت من اي مدينة في مصر؟ انا من اسكندرية. انا عملت لحضرتك follow. مرحبا، انا عملت لك انا follow. على راسي. شمس عمران، ما شاء الله. انت في اسكندرية؟ ايوه. انا ان شاء الله غنجي الاسكندرية. على راسي. ان شاء الله باذن الله. عندي قفاز، حط قفاز، عندي قفاز، حطوا قفاز وضربوا في ال triple. لا اس، شكرا بنت العز، الله يكبر بكم، شكرا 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 جميعا. شكرا عند حضرتك، شكرا. الله يحفظك خويا سمير، الله يكبر بك، تحياتي لك خويا العزيز، الله ينورك. يا جماعة ممكن نكبس لو سمحتوا؟ ايمن الخدمة النقية ديال ولاد رقيه، شكرا خويا العزيز، الله يكبر بك. سامي طوب، شكرا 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 شكرا. اهلا وسهلا. شكرا لكم، شكرا لكم جميعا. اهلا وسهلا. كيف الحال في مصر؟ كيفاش داير الجو؟ كويس، الجو جميل هنا ما شاء الله. الجو عندكم سخون؟ الجو دافي. لا حلو حر حر، في حر. حلو حلو، الحمد لله الحمد لله. على اي حال تشرفت بك يا شمس، وانا كمان، وان شاء الله نصعد مرات ان شاء الله اخرى باذن الله. وجودك دايما على الراس، شكرا. الله يحفظك، تحياتي لك شمس. السلام عليكم. وعليكم السلام. اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي انا، اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي انا غنطلعو. اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي انا غنطلعو. تستري تستري، لبسي شي حاجة، لبسي. لابسه. ستري تستري ستري. لابسه لابسه. تستري حالتك عريانه، تستري اختي الله يرحمك. حبيبي لابسه لابسه، انا لابسه. لا ما لابساش يا حبيبتي، تستري اختي الله يجازيك بخير، لبسي شي حاجة، راه هنا عريان عندك. انا ماني عريانه، انا لابسه. على الاقل احتراما جري شي حاجة، جري شي مانطه، استري راسك. okay استر راسي كمان، انا بنت مسيحية حبيبي، ما بدك تلعب معي ما تفوت لعندي. ما بدي استري روحك من هنا شي حاجة. انا مبسوطة هيك حبيبي، بدك تلعب اهلا وسهلا على عيني وراسي. لا ما نلعبش انا، انت عندك هنايا. لا لا ايه okay براحتك براحتك براحتك. لا اسمحي لي اختي، او استري روحك الله يحميك وادي، حنا هنايا مشاكل هادو، حنا هنايا الله يرضي عليك اختي، لا الله يجازيك بخير، واش حنا هنا في المشاكل هنا ولا؟ اللي بغى يدير نداء الزواج يكتب لي انا، مزيان تبارك الله. اللي بغى يدير نداء الزواج يكتب لي انا، نطلعو انا نشوفوا التعليقات ديالكم، غنشوف التعليقات ديالكم. اللي بغى يدير نداء ديال الزواج يكتب لي انا، انا في التعليقات، نشوفوا التعليقات. طلع انا طلعتك، اللي كتب انا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام اختي. Block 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 block. يلا زيد. اللي بغى يدير النداء ديال الزواج، اللي بغى يتسلقط يمشي يتسلقط في جهة اخرى، تسلقيط ما عنديش في ال live. اللي بغى يدير نداء الزواج وبغى يدير معقول وبغى يكون معقول مرحبا. امينه كتصيفط لي هاد الجبات ديال القلوب، واش انايا الله يرضي عليك امينه، خلينا من القلوب ولا شي حاجة اخرى. طلع اخويا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا. مرحبا. تحية السي فقيه. مرحبا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بخير. دابا الله يجازيك بخير، الله يحفظك. باغا دير نداء الزواج ولا؟ مرحبا. علاش لا، ما طلعنا عندك المتبعين ديالك. تحية لك. اسمك الله. محمد. ها؟ محمد محمد. محمد شحال في عمرك؟ 34. محمد 34 عام. فين ساكن محمد؟ كرسيف المغرب. الله اكبر. تحية للناس ديال كرسيف. الله يحفظك. تحية للناس ديال كرسيف. مرحبا. الناس ديال الخير والناس ديال الكرم والناس ديال الجود والناس ديال السخاء والعطاء. مرحبا. من حيت انا غير مقيم هنا في مدينة كرسيف، الاصل نتاعي تازي صنهاجي. صنهاجه. انت الصنهاجي؟ صنهاجي. انت كتغني السواكن ولا؟ دير الطقطوقه الجبلية والخياطه. ما كتغنيش السواكن انت؟ شي كتغني بركة السواكن؟ بالعراس ضروري. شي بركة، شي بركة نسمع. سمو بغيت. اللي درتي. ومالي مالي وليلة مباركة مسعودة دا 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 دا، واحضر فيها سي الفقيه خونا، وعاري عليك عايشة ولا لا عيشة وعايشة يا صنهاجية دي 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 دي. ايوا شوية منا شوية منا. اشني دي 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 دي؟ نعم. اشني دي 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 دي؟ dédicace. لا قلتي حضر فيها جلاله دي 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 دي. واه هادي دي دي دي. اشني ديك دي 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 دي؟ كتشد بها الميزان ولا؟ فيها بزاف نويطات ديال الفقيه. كتشد بها الميزان؟ ضروري. سي محمد تبارك الله عليك، راك منور. الله يبارك فيك ديال الفقيه، الله يحفظك. سي محمد 34 عام ساكن في قرسيف. اش كدير اخويا في قرسيف؟ كنخدموا الخياطة وكنخدموا عريسات. ايوا شوية هاك شوية هاك. دابا انت حاليا في المحل ديال الخياطة. اييه. الله يسهل عليك، الله يوفقك للخير. يحفظك. مرحبا. الله مدور شوية الحركة. ايوا دابا المشترك عارف شوية هاك شوية هاك، الصيف اللي كتكون لعبه، دابا ما لعبه. ولكن كاين البركة. جميع الصناع التقليديين كيكون عندهم داكشي موسم ديالو. الصناعة التقليدية عندها موسم، و اغنيات العراس كذلك عندها موسم، كنمشيو مع الوقت. الله يسر لك الامور، الله يوفقكم للخير. الله ينورك، بارك الله فيك. انتم اللي تستاهلوا الدعم، يعني كتقاتلوا، عينيكم كتعيوهم باش تخليو الناس يلبسوا لباس زوين وكيشوفوا الناس وكيعجبوهم، يعني انتم كتستاهلوا منا كل التقدير. شكرا السي الفقيه، وغادي تسمح لي، غادي تسمح لي بزاف، انا طلعت عندك والله كتعجبني وكنتابعك وراك شايف هذا الشيء. mais هي واحد القضية، راني متزوج وعندي 3 البنيتات، وطلع لي الزهر ديالي وطلعت معاك، تحية ليك وكنتمنى تسمح لي. هادشي اللي نقول لك، والله ما بغيت نكذب عليك، الا باغي نقول لك الصراحة. نهار كبير هذا طلعنا معاك، وتحية لك الفقيه. ومن هذا المنبر عندي اغنية على الفقيه زوينة غادي نحطها، يمكن ما تابعنيش ياك سي الفقيه، اسمح لي اشوف فيها، والله ما بغيت تنود ونخليها طايره. تحية لك سي الفقيه واحتراماتي. الله يكبر. توافق لي على الاغنية نديرها ولا ما نديرهاش؟ ديرها ديرها باش نكون ان شاء الله انا اول واحد يسينيالك. لا انا غنديرها زوينة، راه مأدبة وماشي ما غاديش قضية ديال العنصرية ولا حيدها عليك، شي حاجة زوينة. الا بغيت تتزوج طلع للفقيه، ما هنا مدونة اللي درتو لينا، الحكام في يد الله ماشي في يد العيب. دورك ما عطيناش مقطع منها، عطينا شي مقطع منها دابا. قلت لها ما هنا مدونة اللي درتو لينا. لا لا لحنها والله الا كاين لحنا. انا نعطيك اول كاسيطه ديالي في الكاسيت، شوف. لا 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 لا، انا بغيت هذه ديال الفقيه، انا بغيت هذه ديال الفقيه. كنقول لها ما هنا مدونة اللي درتو لينا، 100 وحده تدور، وحده لقات الراجل 99 يدورو. سمعني نوصك يا الاخ، سمعني نوصك يا الاخت، ولا بغيت تزوج طلع على الفقيه، واللي هرب للزواج هرب للطاعة، لا ديروا حقوق المدونة فينا. واللي طلع كذب على الفقيه قال لي انا ما مزوج زوجني. لا ما خصوش يكذب، اللي طلع خصو يعني. انا والله الا قلت لك لا، ولكن ما سولتنيش، قلت لي تبارك الله عليك، سلمت عليك، سلمت عليا، قلت لي باغي تزوج، قلت لك يعني غير باش نتفاهموا صافي. اسمح لي كنعتذر. تحية لك من قرسيف، تحية للجمهور ديالك، تحية للناس الزوينين، صافي تبارك الله عليك. الله يكبر بك، الله يكبر بك، الله يكبر بك، الله يكبر بك. من هذا المنبر الا تحية لك، الله يكبر بك سيدي، الله يكبر بك، الله يجزيك بخير. اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي انا، اللي بغى يدير النداء ديال الزواج ديالو يكتب لي انا. الاخوات والاخوان اللي باغيين يتزوجوا، غتزوجوا مسخط الوالدين، غتبقاو جالسين بايرين، اقسم بالله غتخرجوا على راسكم. في الاخر غتمشي عليك الكار، والله العظيم انت غتولي نادم، غتقول يا ويلتاه يا حسرتاه على ما فرطت. يلا نشوفوا التعليقات، نشوفوا التعليقات، نشوفوا التعليقات. اللي بغى يتزوج ولا اللي بغى يتزوج يكتب انا. يلا نشوفوا التعليقات هادو. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. طلع. السلام عليكم. تمام اختي. ناري خويا الفقيه، ما كنتش باغا نطلع انا دابا، درت اليوم لقيت البلاصة سربيني باش نطلع الجبال كيتسنى. سربيني سربيني ديري واسمح شوفي. ليا واسمع. انا ما باغيش نسمع، انا ما كنسمعش. انا كنت باغا نطلع من ساعة باش كطلع les comptes وما عمرني شوفي ما انا كنت شوفي انا بلاصة. شوفي انا طلعتي دابا، طلعتي دابا ما تعصبينيش، راك صيفطتي، راك خديتي بلاصة ديال الانسان باغي يتزوج. اسمعي لي اختي الله انا يرحمك. بغيت حيت d'habitude كنطلع كندير demande باش في الاخر من كنديروا la pub، والله ما عمري ما كنلقى البلاصة. قلت ممكن نطلب من دابا بخير نلقى البلاصة. والله ماشي كاع باش كنطلع دابا، انا كنت معوله نطلع حتى يلا اختي سيري، الله يسهلك الله يسهلك الله يسهلك. اللي بغى يطلع دابا، اللي غيطلع دابا هو اللي بغى يدير النداء ديالو، الله يرحم لكم الوالدين. والناس اللي باغيين يدعموا حساباتهم ماشي دابا، مع 9:30 10 غادي نديروا الدعم. اي واحد بغى يدعم حسابه يبقى معنا في 9:30 10 غيكون الدعم. ما بين 9:30 10 غادي يكون الدعم، ما بين 9:30 10 غادي يكون الدعم ديال الحسابات. اللي بغى يدعم حسابه واللي بغى يطلع ال compte ديالو واللي بغى اي حاجة مرحبا. دابا راني داير دعم، داير نداء الزواج، يعني الا طلعتي دابا غادي غنبلوكي، كتولي انت ما داعم حسابك ما مطلع ال compte ما متعاونين معاك. يعني انسان يكون يفهم شوية، يكون انسان تكون فيه شوية اللباقه. الله يرضي عليكم. راه اللي طلع دابا اقسم بالله حتى غنبلوكي، والله ما نبقى نزقل انا هاد السيد هذا، حيت خليتها فرصة باش الناس الاخرين ياخذوها عبره، باش اللي طلع والله العظيم ما نزقلو. انا كنقول لكم يلا نطلع شي نداء اخر، نطلعوا شي نداء اخر. زيد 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 زيد. اللي بغى يطلع يدير النداء يكتب لي انا. طلع. واو حويته يونس، الله يكبر بك اخويا يونس، الله يكبر بك اخويا يونس. ساكورا السلام عليكم. بلاتي ندير لك واحد ال bloc، انت طلعتي ودرتي mute، ضيعتي غير راسك. كون بقيتي غير شوية من دابا شوية كنتي غنطلعك، طلع لك ال compte، تصيدتي راسك براسك bloc. والله ما نزق لك بالله bloc. سلمي على داركم، انت خسرتي غير راسك. كون بقيتي تسناي دابا من 9:30 غنطلعك ديري الدعم ونطلع لك ال compte، ولكن انت ضيعتي راسك. شتي شي راه تصيدتي كي دايرة. ما نبغيهاش العدوية، والله ما نبغيها العدوية بالله. طلع. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. تمام اختي. واخا ما عرفتش باش نحلوها. راه صيفطها لك. الكاميرا انا صيفطها لك. ما سربيني الله يرحم والديك، راه كي جالسة في الجباد. اسمح لي بعدا، اول حاجة كنبغي نقول لك انا ما تهضرش معايا، والله يعطيك النور. انا ما تهضرش معايا، انا ما تهضرش معايا، ما تهضرش معايا، انا نسد لك الميكرو. ما تهضرش معايا، انا فتحي الكاميرا، انا اخوك. ما تفتحيش الكاميرا ال bloc، حيت خديتي البلاصة ديال عباد الله. الله يمنزك لك بالرب. هو ال compte ديالك هو في الجباد، هو في الجباد. واحد جوج ثلاثة bloc. والله ما نزق لكم بالله. كيسحبك انا كي موحش في المشاهدات ديالكم. انا والله العظيم ما موحش، انا كنبلوكي عباد الله. انا راه صحابك انا موحش في المشاهدة ولا كتعجبني المشاهدة ولا راك انا كنبلوكي. انا خاصني النوعية ديال عباد الله، خاصني الناس تكون فيها النوعية. انا ما خاصنيش انايا او باش، انا خاصني بنادم يكون واعي في عقله. طلعتي صيفطتي ال guest يونس، الله يكبر بك اخويا يونس، الله ينورك اخويا يونس، شكرا لك والله يكبر بك. وشوف كلشي يدير لي متابعه ليونس هكذاك، شي حويتات، طيارات، فيراريات، النموره. ما اليوم ما شفنا القضية واقفة، وحلقه شوية على المصيرف، شوية ديال الحوتات، شوية ديال الطيارات، شوية ديال الفيراريات، شوية ديال اللامبورغينيات، شوية ديال النمورات، شوية ديال الضبوعه. ساكورا الله يكبر بك، ما تصيفطيش هاد البوسان والتخربيق هذا، ما تصيفطيش البوسان. الله يجازيك بخير، الله يكبر بك اختي. البوسان لا، الله يكبر بختي، الله يكبر بختي، الله يكبر بختي، الله يجازيك بخير، الله يجازيك بخير اختي، الله ينورك اختي، الله يكبر بك. طلع يا اختي. الو. ضيفوا لي الخوت الداعمين، ضيفوا لي خويا يونس وناس بريطانيا، ها هو ال top 1. اي واحد كيقصف هنا ضيفوه. يونس، كاين ياسو، كاين هاصير، كاين المليونير اشرف، كاين ازيماس، كاين بنت العز، كاين نور. ما ضيفوا لي الناس. قلنا لكم ما تصيفطوليش البوسات. الله يكبر بكم، الله يجازيكم بخير. قلنا لك البوسات لا. يونس الله يكبر بك خويا يونس، الله يحفظك. ما كاين حويتات، كاين طيارات، كاين فيراريات، كاين نويميرات، كاين البوسات لا، البوسات لا، ممنوع البوسات. الله يكبر بكم. يلا نطلعوا شي نداء اخر. طلع نور، الله يكبر بك اختي نور، ناس هولندا، شكرا لك نور. السلام عليكم. بلاتي عطيني دقيقة باش ما تقولش لي ما بغيتيش تفتحي الكاميرا. صيفطها ليا عافاك. دقيقة راه بزاف. صيفطها ليا. صيفطها لك البارح. والله ما وصلتني. راه صيفطها لك. سربيني اختي الله يرحم والدين. والله ما بغات دير الكاميرا. دابا كاع التصويره ديالك وفتحي الكاميرا وشتي. ها كليكيت عليها، اقسم بالله لا كليكيت عليها. ايوا شنو؟ الله يسهل عليك. وسربيني اختي الله يسهل عليك، ولا كنتي بغيتي تفلي قولي بغيت نتفلى الله يسهل عليك الله يعاون. انا من شوف انا ديما تندخل عندك شهر وانا تندخل عندك. سربيني اختي دابا ما تهضريش معايا، سربيني. سير انا كاع صيفطها لي، عاود صيفطها لي الله يسهل عليك. الحاج الفقيه عافاك. ما تضبطنيش عافاك الله يسهل عليك. شهر وانا نتسنى ندير نداء. انت صيفط لي الفقيه يسحبني تنتفلى عليه دابا. الفقيه تتسمعني؟ انا صيفط لك اختي. الحمد لله. انت عندك 28 في ال level ما وصلتش حتى ورده. ديما انا كنت ندخل عندك وتندعم. وسير الله يعطينا وجهك. والله اقسم بالله العلي العظيم. اش دعمتي؟ راه قولي اش دعمتي؟ انا راه تنلعب احكام صلخ. اشنو دعمتي؟ هذاك النهار صيفط لك حوته. صيفطتي لي حوته. اسمك الله. نادا. نادا باغا تزوجي ولا باغا تفوجي ولا باغا تعوجي؟ لا باغا نتزوج اكيد. باغا تزوجي ما باغاش تفلعي؟ لا لا لا. نادا شحال في عمرك؟ انا 31. نادا 31 عام، فين ساكنة؟ كازا. ساكنة في كازا حاليا؟ واه في كازا. وعمرك ما تزوجتي؟ انا ارملة وعندي وليد. ميت لك الراجل؟ وعندي وليد. الله يرحمه والله يصلح لك الوليد. الوليد شحال في عمره؟ 8 سنين. 8 سنين. انت دابا حاليا خدامه، اش كدير؟ انا ما خداماش، كنت خدامه ودابا باركه تندير live تلعب احكام صلخ. الله يسهل لك. امين. واخا قولي لي ياك ما كتكمي ولا كتشربي ولا كديري شي مصيبة كحلة؟ والو الحمد لله. زيرو بليا؟ لا الحمد لله. مزيان. كتصلي شوية ولا والو؟ ضروري. صليتي اليوم شي ركعة؟ ضروري، علاش لا اللي ما نصليش؟ صليتي اليوم شنو؟ اللي غيصلي يصلي ديما، يعني علاش ما نصليش؟ اخر صلاة صليتي اليوم شنو صلاة؟ صليت المغرب. قولي لي حادقه شوية في الطياب ولا خطيه انتيا؟ بزاف. كيفاش بزاف؟ تنطيب مزيان الحمد لله. طيبي مزيان، ياك ما دايرة شي فلتر حيدي ليا، ما فيا ما نبقى نتجابد انا وياك. انت ما دايرة لا فلتر لا حتى شي حاجة، انت اقسم بالله العلي العظيم ما دايرة شي حاجة. واش نقول لك هذوك حجبانك ولا ملصقاهم؟ لا لا حجباني انت. ام هذوك ما بانوليش فيهم الزغب هذوك. والله تا هما حجباني، هما فيهم الزغب، ويلي لعن الشيطان. هو الله يرضي عليكم، يعني ياك ما دير شي تجميل ولا شي مصيبة كحلة. بقى لي تجميل وعندي فلوس التجميل كاع ما تلقاني انا. الحمد لله طبيعية. مع التجميل قالت لك ما تقاليش انا، انت قلتي ما تقاليش، ها انت درتي تجميل، فين غتزيدي؟ فين عندك ما تزيدي؟ فين غتمشي؟ واخا هاد الراجل اللي تزوجي به شحال بغيتي يكون في عمره؟ انت عندك 31 عام، هو شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ حتى 45 عام. ما بينه وبين جوج ديال، عطيني جوج ديال الارقام ما بينه وبين. من 31 حتى 45. من 31 حتى 45. من 31 ل 45. والمواصفات ديال هذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به؟ يكون يقبل عليا انني ارملة وعندي وليد وهو حنا ولاد الناس، وهو ضروري غيكون تا هو ولد الناس. هادي ما نتكلموش على هاد النقطة ديال ولد الناس، لان كلشي ولد الناس. ويكون خدام وميسور الحال ويشارك معايا هاد الوليد اللي عندي. الله يصلحوا لي، الله يصلحوا لي. امين. كيقرا الوليد دابا؟ كيقرا؟ الحمد لله تيقرا. معنا ندى، 31 سنه، ساكنة في كازا، مزوج، ارملة مثل الراجل، عندها وليد عنده 8 سنين، ما عندها حتى شي بليه، كتصلي، قالت الحمد لله، بغات شي ولد الناس من 31 عام ل 45 عام، ياك هادشي اللي كاين؟ اه. اللي مهتم بالاخت ندى يكتب لي انا نطلعو. اللي مهتم بندى يكتب لي انا، يكون عنده من 31 ل 45. فشوفي معايا التعليقات، لا يمشي يفلت لنا شي واحد هنايا ونولي انا ماشي غنشد كلشي. شوفي لي التعليقات الله يرحم الوالدين. نشوف معاك زعما انا. السلام عليكم خويا محمد. السلام عليكم. الناس ديال البوكس ثاني. هز la garde. ضروري la garde. ما كاينه la garde. ضروري la garde. بخير. حيد حيد هذوك ديال البلوتوث كيعطلوا، حيد البلوتوث حيدو كيعطلوا. غنبقى باش نسمعك خاصني ندير انا وياك. تسمعني دابا؟ الجزيرة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. انت ما عندكش 31 عام؟ عندي 30 عام. عندك 30 عام. فاش زايد؟ 98. فاش؟ 98. 98، 31 عام. المهم الحلال، الحلال، باغي الحلال دريع. سير اصاحبي، بقى تعرف غير تكذب اصاحبي، بقاو تعرفوا غير تكذبوا. 98، 31 عام. شكون هو الاستاذ اللي قراك ال maths؟ وريه ليا، صيفط لي l'adresse ديالو راني بغيتو. بقاو تعرفوا غير تكذبوا بعدا، دقنوا الكذوب، عودوا دقنوه. اللي بغى يتزوج بالاخت ندى عنده 31 عام، بغات شي واحد من 31 عام. لا ما عندكش 31 عام بلا ما تكتب لي انا. بغينا شي واحد من 31 عام حتى ل 45 عام. يلا نشوفوا التعليقات ديالكم، وشوفي معايا انت، انا كنبقى انا نشوف انا بوحدي. شوفي معايا الله يكبر بك. انا تنشوف معاك. ايوا انا ماشي انا. عماد، طلع اخويا عماد. عماد السلام عليكم خويا. السلام عليكم تفقه. كيداير اخويا؟ بخير؟ هانيا. خدم الكاميرا. راه صيفط لك، دير accepter. مرحبا تفقه. السلام عليكم تفقه. كيف عمرك؟ انا عمري 21 وبغيت هاد البنت عجبتني. اللي مهتم بالاخت ندى يكون عنده 31 عام. انت غادي تربيك، غادي تمشي ترضعك. 21 عام. بالك عندي واحد. سير ولدي سير، عندها واحد عندها 8 سنين، واش انت مريض ولا مالك؟ سير اصاحبي سير، سير اصاحبي، راه ما بقيناش. سير. اللي مهتم بندى يكون عنده من 31 عام للفوق، راه اللي عنده قل من 31 عام ما يكتب لياش. الله يكبر بكم. يلا نشوفوا التعليقات. اللي مهتم بنادى يكتب لي انا. اللي مهتم بنادى يكتب لي انا. انا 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 انا. يلا نشوفوا التعليقات. نشوفوا التعليقات، شوفوا التعليقات، شوفوا التعليقات. انا في امريكا. اش بغيتي ودي دير في امريكا؟ ودي انا في امريكا. بغيتي تمشي امريكان؟ اللي فيها الخير. نشوفوا هاد ماريكان، قال لك انا في ماريكان. شوفوا هاد ماريكان ديالو. السلام عليكم. السلام عليكم. وريني ميريكان، وريني ميريكان من الشرجم. دابا انا في المغرب، نوريك المغرب الشرجم. انا في المغرب دابا. وقلتي لي انا في ميريكان. عايش في ميريكان. قول لي شي جملة بميريكانيه. What happened to you bro? اش قال هذا؟ I have practiced English every day bro. و معقول الفقيه. Where are you from? I'm from in US in Manhattan bro, in New York. انت دابا حاليا فين كاين في المغرب؟ انا حاليا كاين في المغرب، كاين في مراكش. واش انت يا ساكن دابا مقيم في ميريكان؟ انا مشيت بالقرعة. ودابا خدام؟ انا جيت ندور في المغرب غنرجع بحالاتي. واش بغيتي هاد الاخت ندى، بغيتها بالمعقول ولا كتفلى؟ اخويا الفقيه نجيك صراحة، انا تنبغي مايا خليفة، ما نقدرش نخونها. انا طالع ندير نداء باش نعاود نتصالح معاها. ايوا ميا خليفة. احسن حاجة درت لك cadeau، درت لك شوف باش تعرف راسك عزيز عليا، درت لك cadeau. ميا خليفة خويا، شنو نقول لك؟ ما انا ما عنديش داك الشيء. انا عندي انا بغيت بنات الناس مرحبا، شي في قهاوي الشيشة وفي كباريات وفي البيران، انا ما عنديش داك الشيء انايا. هاد المصيبة كحلة. اللي بغى يتزوج بالاخت ندى يكتب لي انا. شو دابا هادو الكماس ميا خليفة تا هو، لا حول ولا قوة الا بالله. اللي بغى يتزوج بنادى يكتب لي انا. بغينا شي واحد، شي راجل معقول معقول، يكون عنده من 31 عام الفوق. طلع اخويا وليد، نشوفوا هذا اخ وليد. هذا وليد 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 وليد. طلع اخويا وليد، صيفط لك والا نطلعوا شي واحد اخر. بغينا شي ولد الناس من 31 عام الفوق مهتم بنادى. نادى اختي، قولي لي. اخويا. تسمعيني دابا؟ انت حاليا، دابا انت حاليا، هاد السيد اللي بغيتي تتزوجي به، واش عندك شي شروط عليه ضروريه؟ قوليها لي من دابا، ماشي تا يطلع. ما يكونوش صغار كيما طلعوا هادو دابا وبغا يتسلاو. هادي الانسان يطلع بالمعقول، كيطلعنا حنا بالمكشوف راه. لا، خلي هادو اللي كيتفلاو، خلي هادو اللي كيتفلاو. لا، خلي هادو اللي كيتفلاو. انا كنهضر معاك، كنقول لك شنو الشروط ديالك. ديالي قلت لك، انا الشرط ديالي على ولدي. انا الشروط اللي غيقبل بيا يقبل بيا حتى بولدي، فهمتي؟ فعلا، راه طبيعة الحال هذه. راه بغيتي تقوليها، راه اللي ما بغاش ولدك راه ما بغاكش انت. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، الفقيه كي داير؟ خويا، الا باغي تفلا قولها لي من دابا، ما تضيعش الوقت الله يرحم والديك. لا لا خويا، ما كنتفلا ما والو. شنو؟ واش بغيتي تتزوج بهاد السيدة في معقول؟ اه، عجبتني. اسمك الله يخلف ان شاء الله. عادل. ها؟ عادل. عادي، شحال في عمرك؟ 44. واش علاه قلتي لي 31؟ 44، انا من 80، ولد ديال 80. فين ساكن اخويا؟ ساكن في فرنسا، في ليل. فرنسا، وريني فرنسا من الشرجم. بسم الله، الله يا ربي. صافي صافي صافي، زناقي ديال فرنسا، صافي، زناقي فرنسا، القنط والبرد. اه، البرد هنا في ال nord، اوه، راه شي حاجة صفر. واخا، قول لي اخويا عادل، ما عمرك ما تزوجتي ولا؟ انا كنت مجوج وكان عندي ثلاثة الدراري. كي التليفون على شي حاجة كترعد به، كنخربق لي راسي. باين، نحطو هنا غيبان لك. قلت لك واش فايت مزوج؟ اه، فايت مزوج. شحال عندك شي وليدات ولا؟ اه، ثلاثه. شحال عندك وليدات؟ ثلاثة ثلاثه. ما كنسمعكش، حطيتي لي ما كنسمعكش. عندي ثلاثة الوليدات. اسمح لي، عندي العربية ناقصه شويه. صافي مزيان، ثلاثة الوليدات. ثلاثة الوليدات ولكن كبار اللي كيديروا حياتهم. يعني ما عايشينش معاك؟ لا، ن divorcé انا دابا، صافي. وهاد السيدة بغيتيها في الحلال ان شاء الله؟ ان شاء الله، ولكن باغي نسولها في شي حوايج عاود. دابا واش بغيتي هاد السيدة في المعقول؟ المعقول، انا مغربي، في المعقول. ايوا قول لها السلام عليكم، الو، وهضر معانا الوسط هنايا. السلام عليكم اختي، بغيت نعرف الطول ديالك. وعليكم السلام. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعرف الطول ديالك، الطول الطول الطول، سمعتي؟ الطول ديالي انايا، واش تسمعني ولا ما تسمعنيش؟ الطول ديالك، شحال قد الطول في الطول؟ انا في الطول ديالي مترو 59، مترو 59. 59. مترو 59، مترو 59. 59، OK. من بعد ديري الزيف. خويا، هز التليفون وهضر، ما كنسمعوكش مزيان، هز التليفون. تبغي ديري الزيف؟ حتى انا ما تنسمعوش مزيان. دابا مزيان؟ كتسمع مزيان دابا؟ ندير الصوت. تبغي ديري الزيف؟ الزيف درة درة. آه، ضروري، الانسان تيصلي ولقى ولاد الناس ولقى زعما اللي يستروا. علاش كاين شي واحد ما تيبغيش السترة؟ الله يسترنا دنيا واخره. قارية شوية شوية القران، ها؟ الحمد لله، كيفاش تنصليو؟ اكيد تنقرا القران وكل شيء، وقاريين وعارفين واعيين، اللهم لك الحمد. عندنا اطفال اللي تنستوعبوهم حتى حنايا، شي تعلموا منا، تياخذوا منا. الحمد لله. قلت الا ما عندك تعلمتيش ولد. الحياة تتعلمك. الحياة كتعلمك، بارك الله انت حافظ شوية القران، انت حافظ شوية القران. لا، حافظ بافقي وحافظ شوية لا، انت القران. انت خلي القران، انت حافظ القران. حافظ اش حزب حافظ؟ عام، شنو السورة حافظ؟ تسبيح. شنو السورة حافظ؟ حزب سبيح، حزب عامة، حزب قلوحيه. غادي يسبح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله اكبر، ما شاء الله عليك. الله يلا تبارك الله عليك، ما شاء الله. بارك الله فيك. برافو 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 عليك، الله يلا تبارك الله عليك. ارفع اليك القبعة. ما شاء الله. ما شاء الله عليك. انت كتقرا حتى قريتي حتى القواعد، بعض القواعد قريتي بهم تبارك الله مزيان. انا قريت هنا في فرنسا، انا قرأت في فرنسا، قريت هنا في الجامع الوالد، قريت في الجامع الوالد من كنت صغير. بفقيه. بفقيه، فقيه. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم بارك. فقيه، ولكن فقيه ماشي في الفقيه الجامع، هو directeur الجامع، ولكن هو دار وحفظ القران من كان في المغرب 16 عام كان حافظ القران، وداروا 7 سنين القراية فوق منا. قاد الكاميرا، هضر معنا، قاد الكاميرا باش ما كتشوفكش مزيان. اسمح لي. دابا سول السيدة شنو الشروط ديالها وهي تسولك شنو الشروط ديالك باش نعرفوا واش بغيت نسول على الولد شحال عنده في عمره، قلتي 6 سنين. 8 سنين. 8 سنين. 8 سنين. 8 سنين. انت باغا عايشه فين؟ باغا تعيشي في المغرب ولا في فرنسا؟ فيما كان الزوج راه غتمشي معاه. ها؟ فيما غيكون الزوج راه غتمشي معاه. اذا الا انا جيت للبلاد دابا ما سمعنيش. وخديت دويره تما، قلت لك الا جيت للبلاد، انا جيت للبلاد نعيش تما معاك، ياك؟ تقبلي عليا نعيش تما معاك ماشي مشكل. علاش ما نجيوش لفرنسا؟ انا كنسولك غير السؤال. يعني انت غتكون في المغرب، انت غتكون في المغرب، يعني ما غتبقاش ليها. الا كنت مرتي في المغرب غنكون في المغرب، ما غنهربش لابد. الا جيت لفرنسا vraiment، الا كانت l'affaire خدمة ولا شي حاجة vite fait c'est tout. ان شاء الله، الله يسر الامور. شنو هما الشروط ديالك؟ انا عجبتك، قولي الحقيقة. شوف، الجمال جمال الروح، والراجل ما تيتعيبش، تيتعيب بالمعامله، بالصدق ديالو، تكون الكلمة ديالو كي الاولى كي الاخيرة، ويكون رجل بيت. ما شاء الله، هضرتك زوين، عجبتني ما شاء الله. مزيان مزيان. شنو الكلمة تاعك؟ تقديت تبدلي من المدينة من المغرب، تصبتي الفاس. تقديت تبدلي المدينة لمدينة، بين كازا تمشي شي بلاد شي. انا عندي شرط ان يكون معايا ولدي. انا الشرط اللي عندي، انا ما عندي حتى شي واحد من غير الوالدين كبار السن. يعني ولدي انا فيما مشى يمشي معايا، يعني يكون الولد تا هو بمعاملة، يعني بحال غتعاملني انا تعامل الولد ديالي، ما تحسبوش انه تنقولوا ربيبك ولا شي حاجة، غتحسبوا بحال ولدك يقرا وفيه اجر يتيم. هذا لابد، هذا ولدك، لا بد غنديرو بحال ولدي. هذا ولدك ما مشيتي. هي دابا ان شاء الله الشرط ديالها السي عادل، ياك؟ نعم عادل سميتو. عادي، نعم عادي. والشرط ديالها قالت لي في الاول، قالت لي انا بغيت هذا الراجل اللي يعتبر ولدي بحال ولده. لا هذه في الدين، هذه في الدين ما شاء الله. انا تعجبني ندير هذه القضية هكا، راه ما شاء الله. انت عندك شي سؤال؟ انا راه قلت لك شنو كاين، انا قلت لك شنو كاين. باش حتى حاجة اخرى، بغيتي تعرفي شي حاجة عليا؟ اللي قنعنا بقناعة الله سبحانه وتعالى. نعم. داك الشيء تيبقى على الراجل. قلت لك هذاك الشيء، قلت لك الله يقنعنا بالله سبحانه وتعالى، يعني ما عنديش شي شروط، يعني شي حاجة معينة بزاف ولا هذه، لا عندي نعيش عيشه زوجه محترمه وولد ديالي صافي. واخا d'accord، OK. ودابا كي عايشه مع من دابا؟ عايشه بوحدك؟ عايشه بوحدك دابا؟ عندي والديا كاريه واحد البيت باركه فيه انا وياسر. والوالدين قراب عليك؟ الوالدين قراب عليك؟ شحال عندك الخوت؟ الوالدين قراب عليا. عندك les frères et sœurs؟ عندي، ولكن انا كي بنت ما عنديش خواتات، عندي الدراري، عندي 3 الدراري، انا اللي بنت. انت الكبيرة منهم ولا؟ انت الكبيرة ولا عندك الخوت الكبار والخواتات الكبار ولا انت الكبيرة؟ ولا عندي 3، ما عنديش البنات. الخوت كبار؟ كتسمعيني؟ لا، عندي واحد كبر مني وعندي واحد كبر مني وعندي واحد هو الوسطاني وواحد صغير. ما شاء الله ما شاء الله، الله يخليهم، ما شاء الله، الله يخليك. انا يعني انسانه بسيطة على قد الحال، ما عنديش زعما نقول لك شي حاجة معينة ولا شي حاجة كبيرة، على قد حالي، درويشه على قد حالي. لا باينة. خويا عادل، كما عجبتنيش، كما قلت له انا نطلع. خويا عادل كتسمعني؟ عندي 44 عام، اسمح لي السي الفقيه، انا عندي 44 عام ما كنلعبش، فهمتيني؟ الا قلت لك ها ما كاينش. لا سي الفقيه، وانت قمعتيني، جبنا لك المراة وليت تتقمع فينا، حنا ما بقيناش نهضروا. اسمح لي السي الفقيه، اسمح لي السي الفقيه. لا خديتي راحتك وتعيتي وليت تتقمع فينا حنا، صافي انا ساكت. لا بغيت نعرف، لا بدات هادشي الزواج ماشي اللعب، بغيت نعرف. انا بغينا نهضروا، قمعتيني، صافي قطعتيني. صافي انا ساكت، صافي اسمح لي انا ساكت صافي. هادشي غا كاع باقي ما تزوجتوش ودرتو العرس وعرفتي عليا. من دابا عندي شنو، عندي بزاف ديال السؤال، فهمتيني؟ عندي السؤال كيجي وعندي السؤال نعرف هادشي راه c'est important، c'est important. دابا انا بغيت نسولك سؤال، واش انت طالع معنا بنيه هاد السيدة بغيتها بالمعقول ولا طالع باغي تفلى؟ انا هادي انا هادي بغيت نسمع منك. انا عجبتني ال style ديالي وهادي، وبغيت نعرف هاد الشروط اللي قلت لها دابا على الدين وعلى الدرة ولا تبع الراجل، فهمتيني؟ وصافي هادشي اللي بغيت نعرف واللي كامل الله. دابا انت حاليا اش كتخدم؟ شنو الخدمة ديالك؟ انا commerçant. اييه. هادي واحد الشهر حابس، عندي الدار كيحرقني، عندي واحد hernie discale كتفرعني وصافي. الله يشافيك، الله يشافيك، الله يشافيك. على اي حال، واش الشروط ديالك دابا عاودهم لنا ونشوف واش هي قابله ولا ما. شنو الشروط ديالك؟ عاودهم. الشروط ديالي؟ شنو هما؟ كاملين. سولوني. انت شنو الشروط ديالك؟ نعرفوهم. انا في الحقيقة عندي في سميتو شروط عليا انا. لا عليا انا، وعلى شكون اللي غيتزوج؟ شنو بغيتي نقول لك عليا انا؟ سولوني بحال اللي سولتيني على دابا. ما فهمتش الشروط ديالك كي قلت انا الشروط، هي ديالك، هي الشروط ديالها قالت لك هي خصها الولد ديرو بحال ولدك، الولد ديرو بحال ولدك. ولكن انت الشروط ديالك شنو هما؟ صافي كيما قلنا انا وياها دابا، انا كن accepter هادشي اللي قلت لها دابا اللي قالت لي. انا قلت لي، قلت الشروط ديالك انت، زعما انت واش بغيتي؟ قلتي بغيتيها بالحجاب، ياك قلت بغيتي دير الحجاب. دابا شنو باغي ندير معاها؟ d'accord OK، عاد OK. انا باغي نجي للبلاد ونعيش في البلاد ان شاء الله. و صافي نجي في البلاد نجلس تما ان شاء الله، ونشوف شي خدمة تما، والخير موجود عندي تما، ماشي مشكلة، كاين دار كاين كلشي الحمد لله. كلشي. ولكن انت قلتي بغيتي دير الدرة ضروري ضروري. هادي من غير الدرة شنو بغيتي اخر دير؟ من غير الدرة الصلاة. الصلاة كتصلي، زيد من بعد. صافي الحمد لله. الا كتصلي الراجل كما قالت قبيلة الحمد لله. كنت المهم يكون احترام بيناتكم، المهم يكون احترام بيناتكم. الا كان احترام كاين كلشي. كاين كلشي موجود الحمد لله. هذا هو اللي كاين. قول لي واش انت تبغي المراة تخدم ولا تجلس في الدار؟ لا، تجلس في الدار. يعني انت هو اللي غتخدم؟ انا اللي غنخدم. واخا. ان شاء الله. الله يسر لك الامور والله يوفقك اخويا امين. وانت راك بين ولد الناس وهي حتى هي راه بنت الناس، تبقى ان شاء الله في التفاهم، وتبقى ان شاء الله في التفاهم ديالكم ان شاء الله. ملي تواصل انت وياها غادي تزيد تتواصل انت وياها وتقول لها شنو الامور ديالك اللي انت يعني بغيتي تعرف عليها، في حدود المعقول وفي حدود الاحترام طبعا، وفي حدود نطاق الشرع، يعني ما كنفوتوش واحد اللي ما كن dépasser وش واحد limite، ياك؟ كنبقاو دائما في حدود الشرع، لان هذا البرنامج هو هذا، النية ديالو هي هذه، نلاقيو الناس باش انهم يتزوجوا، ماشي باش انهم يفسدوا ولا يديروا شي حاجة حرام. في سنة الله. فهمنا؟ ولا تيسر الامور راه عندك اجر استاذ فقيه، الله يرحم لك الوالدين. واتوا البيوت من ابوابها، كيقصد الباب الدار، كيقصد الدار الكبيرة، هما الوالدين، هما ولي الامر. الا ما صادقوش ولي الامر ما كاين حتى حاجة في هادشي، لا ولي الامر ديالك لا ولي الامر ديالها. جوج جهات الصحة السي فقيه. طبيعة الحال، لا لازم ولي الامر ضروري في الزواج، ضروري ولي الامر. لابد. فلا ما كانش الموافقة ديالهم ولا كانش المصادقة ديالهم راه ما كاين حتى حاجة. هذا هو اللي كاين. وغندير واحد التصويت، مولفين ديما كندير واحد التصويت ملي كيطلعوا واحد الجوج ديال الناس، كندير واحد التصويت للجمهور، الى نشوفوا الجمهور ديالنا اش غادي يقول في هاد الجوج ديال الناس، واش راهم عجبوكم بغيتهم يشوفوا مزوجين، صوتوا لي بديك الابتسامة، اللي عجبهم هاد ال couple هذا يصوت ديك الابتسامة. يا ربي تستر وتحفظ. اللهم امين يا رب. الاغلبية راهم ضاحكين، الاغلبية راهم ضاحكين ناشطا فرحانا مغطن. عيسى الله يحفظك خويا عيسى، كلشي بغاوكم، كلشي فرحان لكم، الله يسر لكم الامور والله يوفقكم الخير. درتي لها متابعه؟ الحمد لله، ديما متابعه. ديري لي انت متابعه، والله يسر لكم الامور. تحياتي لكم. سين سين. امان واش شريفي؟ سين سين. ياك لاباس؟ كلشي لاباس، كلشي بخير الحمد لله، اللهم لك الحمد، كلشي مزيان. التليفون هذا ناخذ التليفون الثاني. واش خاصك التليفون هذا ولا؟ كنخدم هذا التليفون. خديت هذا جديد، خديت الاخر. اشنو هو داك، ايفون ولا شنو؟ جوجهم ايفون، جوجهم ايفون جوجهم. واش فيه تفاحة معضوضه؟ شنو التفاحة معضوضه؟ هذيك التفاحة ديال المعضوضه. ما كنعرفش العربية عندي، قلت لك ناقصه شوية. انا دابا هذا غتسرح لك لسانك ونهاني. ان شاء الله، علاش لا. Alors attends، نديرها كلشي، نديرها tout en haut، comme ça moi je l'ai tout. الله يسهل عليهم يا ربي والله يوفقهم الخير. اللي بغى يدير النداء ديالو ديال الزواج يكتب لي انا نطلعو. اللي بغى يدير النداء ديال الزواج يكتب لي انا نطلعو. واللي الداعمين اللي كيقصفوا لينا بحوته، بطياره، بفيراريه، بلامبورغينيه، بطياره، ديروا لي متابعه لهاد الداعمين هادو اللي كيدعموا، ديروا لهم متابعه الله يكبر بكم. ديروا لي متابعه لهاد الداعمين وهاد الداعمات اللي كيقصفوا واللي كيدعموا، ديروا لي لهم متابعه الله يكبر بكم. اللي بغى يدير النداء ديالو يطلع يكتب لي انا نطلعو. اللي بغى يدير النداء ديال الزواج ديالو يكتب لي انا نطلعو. يلا انا غنشوف التعليقات. اللي بغى يكتب، اللي بغى يدير النداء الزواج يكتب لي انا نطلعو. اخوان عطونا التكبيس، قبيلة وصلنا لمليون ونص، باقيين حنا حاصلين في مليون ونص. تكبيس الاخوان وال partage الله يرضي عليكم. يلا نشوفوا التعليقات، انا غنشوف التعليقات، اللي كتب لي انا غنطلعو. طلع. السلام عليكم. مرحبا اختي. تشغيل ها هي. خدمت الكاميرا. ما بالي حتى واحد. دابا كتشوفني؟ لا اختي بالعمى. ها. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ما كاينش فلتر ها. وقلتي اختي. انا مولفه بالوقوف، داكشي علاش خدمتي كنكون واقفة. اش كتخدمي؟ سعيدة وصافي. مساعدة، كي دايرة؟ بخير؟ اللهم لك الحمد. كي داير السي الفقيه؟ بخير؟ واش باغا ديري نداء الزواج ولا باغا تفلاي؟ مرحبا، شكون كاين؟ شي واحد؟ مرحبا. كاين شي واحد، انا عندي هنا مكتب ديال الرجال. واش انت باغا ديري النداء ديالك، باغا تزوجي؟ لا، انا صيفط لك باش نية الزواج ولا عندك النية باغا تطلعي تبدلي الجو وصافي؟ لا، عندي النية ديال الزواج. اسمك الله؟ فاتين. فاتين، فاتين، شحال في عمرك؟ 26 سنه. اش دايرة في يدك؟ دير والو. هنا. الحنه، الحنه. فاتين، شحال في عمرك؟ 26 سنه. فاتين، 26 سنه، فين ساكنة؟ في كازا. كازا. اش كديري في حياتك فاتين؟ كنت مساعده، دابا هاد الاسبوع جالسة في الدار، يلا حبست. مساعدة ديالاش؟ مساعدة مربيه. مربيه ديال الدراري الصغار ولا؟ اييه، اي هكايا في الديور. هو قولي لي، ياك ما كتكمي ولا كتشربي ولا اعوذ كتشي؟ بالله من الشيطان الرجيم. هاد الشيء انا ما كنوصليش، قسما بالله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعني zéro بليه؟ الريحة ديالو ما كنشمهاش. ياك؟ قسما بالله، وربي اللي شاهد عليا. كتصلي شوية ولا والو؟ الصراحة كنت كنصلي، هاد مؤخرا قطعت، الله يسمح لينا. عرفتي بابا من جدر. لا، ماشي قطعتها، كنصلي هكايا بعض المرات اللي كنحبس، الله يسمح لينا. ما نكذبش عليك، ماشي نكذب عليكم. وعلاش قطعتيها؟ غير العكز وصافي. كتعكزي مع هاد البرد ثاني، العكز، شوية ديال الماء وشوية ديال هذا الماكياج، الماكياج تا هو كيطيرو. لا، ما كنديرش ماكياج، غير بعض المرات. دابا انت ما دايرش ماكياج؟ شويه، ماشي بزاف. قولي لي، هاد الراجل كتقلبي بغيتي تزوجي، بشحال بغيتي يكون في عمره؟ 36، 34، المهم من 30 حتى ل 40، من 30 حتى 40 سنه. من 30 عام حتى 40 عام. 40 سنه. والمواصفات؟ يكون راجل معقول ومحترم صافي، ويكون خدام. راجل معقول ومحترم. صافي. ويكون خدام. وانت يعني ما عندكش مشكل يعني؟ مثلا يكون عايش في المغرب ولا على برا مثلا؟ لا، الا كان مطلق. الا كان شنو؟ مطلق. انا ما يكونوش عنده الاولاد. يكون بدون اولاد. اييه. ولا كان مثال المراة؟ ماشي مشكل. ارمل ماشي مشكل. ماشي مشكل، مرحبا. ماشي مشكل. وشنو هما المواصفات يعني الجسمانيه؟ ما عندكش مشكل زعما الا كان راجل غليظ ولا قصير؟ الراجل ما كيتعبش، كيتعب غير جيبو. انسان غير يكون خدام وكيتهلا في المراة، اللهم لك الحمد. مأكده كيتعب جيبو؟ من طبيعة الحال، اشنو انا نعيبو الشكل ديالو؟ حتى واحد ما كيعيب خلق الله. حنا ما قلناش خلق الله، هذاك راه بنادم كيهرب ليه الفريق وكيبقى ياكل بزاف، ماشي خلق الله. زعما يكون غليظ بزاف غادي نديرو ليه الريجيم. الثلاجة غتبغي؟ ندير ليه الريجيم، ندير ليه الريجيم. غيتبربر لك في الدار، غتبغي؟ لا، ما غنبغيش، خصو يدير ريجيم. هي والله يكبر بلا لا. وانا خصوني من الطواجن، ما نبقاوش طيبوا لي طويجنات صافي وغادي يدار. خلق الله، ربي خلقنا، قلت لكم يشرح، حنا اللي درنا في راسنا ما يدار. بصح. واش فهمتي؟ نديروا ليه الريجيم حتى يضعف. ياك؟ اييه. اييه، ما قلتي عيب، يعني ما عندكش مشكل يكون كما كان. كيما قلتي انت، ما يكونش غليظ بزاف، ما يكونش شي واحد. قلتي انت ما عندكش مشكل. اي، ما عنديش مشكل، ولكن ماشي ما يكونش واحد الدرجة ثاني بزاف. فايض. ما يكونش فايض ثاني. اييه، يكون على قدو. ماشي نكون انا ضعيفة وغادا مع واحد. واخا، حيت هذا هادشي ماشي عيب. كاين ثاني بزاف ديال العيالات ما كتبغيش تاخذ راجل طول منها، راجل قصر منها وهي طول منه، ما كتبغيش. بصح ما كترضاش بصح، وحتى الراجل الا كان. انا كنفضل ان الراجل يكون طول من المراة. يعني الراجل بغى يتزوج واحد هو مثلا حتى لا كان شاف راسو قصير ياخذ اقصر منه، حيت الراجل خصو يبقى ديما بالهيبه ديالو، بالكاريزما ديالو، فهمتي؟ يعني الراجل خصو يبان طول من المراة. oui، وكاين ثاني راجل طويل ما كيبغيش مراة قصيرة بصح، خصها تكون قدو قدا. انت دابا كاين شي واحد غيطلع شي واحد ولا؟ انا اختي بزاف الناس قالوا لي راك دايرة الفلتر، هادشي راه ما عجبنيش انا. اش من فلتر؟ ها كاين حتى فلتر. هذاك الشيء اللي حمر هنا شنو هو؟ هذا ها هو fard à joues، كنديرو انايا الماكياج ديالي. Fard à joues؟ اي fard à joues، ها هو اللي كندير انا في حناكي دائما في الخدمه، في اي بلاصة كنديرو. شنو المشكل؟ واخا معنا. دابا انت قلتي ما دايرش الفلتر. دايرة حتى شي حاجه. قسمي بالله ما دايرة شي فلتر. والله ما دايرة شي حاجه. قسمي بالله. والله العظيم. عينيك قالوا لي عينيك دايرة فيه الفلتر، عينيك. ما دايرة حتى شي حاجه. ما مجبده والو، ما دايرة عملية تجميل، ما حتى حاجه، ما منافقه. ندير عملية تجميل؟ عندنا فلوس عملية تجميل؟ كون كان عندنا فلوس عملية تجميل كاع ما نتزوجوا. وكان عندك الحياة ديالنا، عندنا فلوسنا في جيبنا، نعيشوا الحياه. اش كنتي غديري؟ كنت غنعيش حياتي، الفلوس موجوده. لا تعيشي الحياه، اش غديري؟ اش غتمشي ديري؟ تكون عندي داري، تكون عندي طوموبيلتي، نسافر، نمشي فين ما بغيت. هذه هي الحياه. يعني الراجل ما بقاش حياه، الراجل غير مزوجين به غير حيت ما عندكمش الفلوس. غير كماليات باش دير الوليدات، فهمتي؟ قبل الوليدات كيقول لك تزوجي وديري وليداتك، فهمتي؟ واخا معنا فاتين 26 سنه، ساكنة في الدار البيضاء. بغات شي ولد الناس من 30 عام ل 40 عام. بغيت لها شي ولد الناس من 30 عام ل 40 عام اللي مهتم ب فاتين يكتب لي انا، ردي معايا البال يبان شي واحد. انا راه ماشي زعما راه نبقى ندير كلشي. شوفي لي انت التعليقات. انا شفت التعليقات. OK. قولي لي بان لك شي واحد قرصي، قولي لي باش انا نطلع. واش فهمتي؟ راه ما يمكنش كلشي انا غنشوفو انا بوحدي. اللي مهتم فاتين يكتب لي انا. 29 سنه، يوسف قال لك 29 سنه. هادو كيكتبوك نزلها نزلها، زيد كمل، هبطها عينيها حداو لي نتوما غير عيني. دخل الصفحة. يلا بلاتي نشوفوا هاد الناس اللي مهتمين بلاتي. دريس خويا عندك 6 abonnés، ما عندي كيفاش ندير لك. انا طلع خويا ربيع. شوف هاد ربيع قال لي انا. سلام سي ربيع. السلام عليكم. سي ربيع بخير، لاباس عليك؟ بخير خويا. نهار كبير هذا. الله يحفظك، شرف ليا. افتح اخر الكاميرا خويا. كي سي ربيع بخير؟ الله بخير، الله يحفظك. منور. الله ينورك. قول لي فين تزوجتي؟ لا. باقي عازب؟ لا. شحال في عمرك؟ 30، قول 31، غادي في 31. اسمك الله بك. ربيع. ربيع شحال؟ 31؟ 31 سنة. وفين ساكن؟ في ايطاليا. ايطاليا. عندك اوراق؟ عندي. قدام كاين الدار، كاين الطوموبيل، كاين كلشي. كلشي كاين اصاحبي. ناضي كنادي؟ شحال في الناس طاليان. نضا. انت منين الاصل في المغرب؟ دكالي. الله اكبر. الله يحفظك. الاراضي العالية. الله يحفظك. تحياتي للناس ديال دكاله. الله يحفظك. الكرم والرجوله والفحوله، اللهم بارك. قول لي عجباتك فاتي؟ عجباتني. قول لها الو وهي غترد عليك الو، وتواصل انت وياها، قول لها الشروط ديالك وانت تقول لها الشروط ديالها ونتفاهموا، الله يسهل عليكم. تفضل. مرحبا. السلام فاتي. عليكم السلام ورحمة الله. كي داير اختي، لاباس عليك؟ لاباس خويا ربيع. كلشي مزيان؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. شحال قلتي عندك من عام؟ 26 سنة. تبارك الله، باقا صغير. الله يبارك فيك. ايوا اختي، شنو هما الشروط ديالك؟ الشروط راه قلتهم السي الفقيه، كيكون غير راجل محترم. عكازه عاوديهم لي. واه هذا حنا. كيكون راجل محترم واللي كيحترم المرأة، صافي، هاد جوج حوايج. ايوا مزيان الحمد لله. يمكن كيتوفروا فينا هاد الشروط واقيلا. اللهم لك الحمد. الله يحفظك. انا ما باغاش راجل لاباس عليه وما عرفتش شنو كاين، غير راجل عادي يكون خدام على قد الحال، ماشي مشكل. ايوا مزيان اختي، الحمد لله خدامين. والله ما نكح. قول يا خويا ربيع، ياك ما كاين كتكبي شي كارو شي تشرب؟ لا كنكمل، ما كنشربش، كنكمل. كتكمل كارو؟ كنكمل كارو صافي. الكارو ديال الساكا ماشي الاخر. لا لا. الكارو ديال الساكا. قول لي الشراب ما كتشربش؟ لا شي عامين ما شربت مو. ربيع فالله. لا تفضل، شي عامين. الكارو الشيشة لا. الكارو لا. وصافي. لا لا. والحمد لله. لا. ايوا اختي نتمناو من الله. من غير الكارو فيك شي vice خايب قولوا. لا ما كاين والو. ما كاين والو. قولي لي انت شنو الشروط ديالك باش هي تسمع؟ وانا الشروط ديالي تبني انسانه تكون بنت الناس وكتخاف الله. صافي، انسانه تكون واحد الانسانة اللي هي مقيده بواحد المسؤولية، علاش كتسول، فهمتيني ولا لا؟ هادشي اللي نتمناو الله يكون خير. اش بالك اختي، عجبك السيد ما عجبكش؟ ما فيه ما يتعب. السيد تبارك الله راه نضا تبارك الله، beau gosse تبارك الله زوين. وقيلا غيبان ليا غادي يكون طويل، غادي يكون طويل. طويل متر 85. تبارك الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. انا راه ما شاء الله. قصيرة انا. خير هذا، خير خير، وراه دكالو مالو. انا غير 56. متر 6. يا خير يا خير يا خير يا خير يا خير. اش بالك اخويا؟ واخويا راه نهضروا انا وياها نتفاهموا في شي حوايج ضروري، كاينين شي شروط كيكونوا في ال privé راك عارف. المهم السيدة راه عجباتني. على اي حال السيد انت دابا الا كان فيك المعقول راه غتهضر معاها في المعقول، وراه هي تفاهمتوا راه غتعطيك الرقم ديال الوالدين، تجي الوالدين تجي لدارهم ان شاء الله. حيت ان شاء الله. الا قلتي شي هضره ماشي خارجه على الطريق انا راه وحنا مسالين داك الشيء الفقيه. انا قلت لك وحنا مسالين داك الشيء الفقيه. المهم انا كنوضح الامور وصافي. راه زعما ولا راه كاين بلايص في اليد مشينا ولا لا؟ ما تطالع قدام من ثلاثة شحال من واحد انسان باش كلشي عارفه في الاخر طات ولا لا؟ على اي حال درتي لها abonner. نشوف. دير لها abonner وهي دير لك abonner. بلاتي كندير واحد التصويت ديما ديال الجمهور، واحد التصويت ديال الجمهور ديما كندير ملي كيطلع واحد couple كندير واحد التصويت ديال الجمهور كيقولوا لي الجمهور واش هاد الناس يلاقوا ان شاء الله يكونوا مع بعضياتهم ولا لا. انا اغلبية الناس راه حبوكم وبغاوكم، اللي بغاوهم يصوتوا في الابتسامة. شحال الناس بغاوكم؟ شوف بزاف الناس كيبكيو. لا لا، اغلبية الناس كيضحكوا، اغلبية الناس كيضحكوا، اغلبية الناس كيضحكوا. المهم بحال بحال. لا لا اغلب كيضحك تعادل. لا لا، اغلبية الناس كيضحكوا، اغلبية الناس كيضحكوا. لا الفقيه لا كلشي كيبكي. ولكن راه البكا بحالو بحال الضحك، يعني 2000 2000 ماشي. واش بالك السي الفقيه؟ انت كتبكي ولا كتضحك الفقيه؟ انا اخويا ديما ضاحك وما عمري نبكي، راه اغلبية الناس راه ضاحكين لنا. دابا انت اللي صديتي الجهة الاخرى داكشي علاش؟ لا انا مصوت في الضحكة، انت صوتت في الضحكة. مازال ما سالاش التصويت، مازال ما سالاش، باقي 9 ثواني. ضحكوا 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 ضحكوا. لا اغلبية بغاوكم صافي، 3400 بغاوكم و3200 ما بغاوكمش، عادي راه الدنيا هي هذه، حتى واحد راه ماشي كلشي غيبغيكم ماشي كلشي غيكرهك، عادي. هذاك الشيء اللي كاين. المهم هو انت تكون مرتاح مع السيدة وتفاهم انت وياها والله يسهل عليك. طيب ودي يا راه تحياتي لكم، الله يسهل عليكم الجميع. الله يسهل عليك السي. سير تبعها تبعها تبعها، تبقى جالسة انا هنايا تبعها. يلا بسم الله نشوفوا النداءات. اللي بغى يدير النداء ديالو يكتب لي انا، الخوت تكبيسوا ال partage، كبسوا وبارطاجيو. انا غنشوف اللي كتب لي انا غنطلعوا يدير النداء، اللي كتب لي انا غنطلعوا ندير النداء. يلا نشوفوا النداءات ديالكم، كتب لي تعليق انا غنطلعك. نشوفوا اللي بغى يطلع يكتب لي انا، اللي بغى يطلع يكتب لي انا وغنطلع. طلع. السلام عليكم. السلام عليكم. كاميرا اختي، واخا صيفط لي كاميرا. انا صيفطتها لك وفي نفس الوقت شادك في الجباد. كاينه شادك في الجباد وفي نفس هادي انا شادك في الجباد باش نوريك هادي، باش اللي طلع يعرف راسو الجباد هو اللي تابعوه. شكون هادي؟ ياك انت اللي كنتي طالع ياك؟ شتيها؟ انا غادي ندير لك احسن bloc باش عمرك ان شاء الله باذن الله تحلمي بال live ديالي. نوريك اني البسالات. ها كاع اللي بغات دوز المراهقة ديالها تجي عند الفقيه. سير بنيتي عند والديك دوزي حداهم المراهقة، انا راه ما نعقلش عليك، انا راه واحد جوج تلقاي راسك في خبر كان.